الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بالشوق بصر بنا هندو عن جوا فلو ولا حوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قباق دول واش دير شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد يخندل شو من حي امه تغول استغن جوا فلو الدوال جبرائيل ملاك وهذا وسن محمد يا قباق قايتني ايه حوق وجه اللي ورسندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت قيل هي تمية حقي هي تم كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغة تمية بالي غايغن يا سنغة تمية حالغة ويتا ديل بالي غايغن يا سنغة تمية واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ إن هي تنبيه تخ إن هي تنبيه كان صار من أحد خزن تدور دور خن إن وش تجيش كي خدين الإندية إلهي يا ربي إن هي تنبيه ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وتعين بسر بنا دوك بوكا وجه الله ولندال جال حقيقة تم كماش وسوياك يا زام قاني حيل شيء عصار جبال بلي له زام قاني حيل أي حلزر بالي خالق واقن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وذي اللي والله ده سلامة نتقى شيء مار خابا نتقى شيء بشر بناخذ مجلس يهوت وانسون دي أنا ما بشر اللوح وذي اللي والله يا لحق خير سنتبه وصلوا بالا لين صابر لوح خيرنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين الخيتم لوح يا ربي هلش أي حتخوانا يلني يرسلون إن خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما أي حيلني شعيته تخوى سيح ملاسة تخوانا إيه وصلوا مية إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيستش ولنا أي دنيا النار قيمة دينا حيخي داخية دينا باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا النار قيمة دينا أي حيخي أو صحية دينا بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوله هو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حسيد أولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزندله سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا برس جناخ بقوى يوخ يله أو اشتغل الدنيا إنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبعينا وذي خلا ولد خندال يا ربي وذي سيلو خلا ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخو آرخل ليل شو نقدك بيح سهبل شو توقدك بيح دقر شو خيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو توقده نتذكنا الدنيا إنها قيمة دينا تخوتها قال شو دوقة خير اندول شوونه الدنيا إنها قيمة دينا تخلر ديح قيامة دين حياة حتوقع خاتم دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإيحة حول كنا أشو رزق نتإحية كان تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيطان نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دين تخبوخ أمالك يا الأخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بالشوق بسر بنا عن جوا فلو ولا حوزك اللي ولد يا حبيب محمد يا قباق
دول واشتيرز وشي صلوات لنا شن صلوات قد يخن دولش من حي أمة تغول استغنى جوفلر دوال جبرائيل ملاي وحاد وسن محمد يقبع قايتني إيه حوق وجه الله والقندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قطيه تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات أي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية أميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتمي حرق بالي غايغن يحسين قتمي حالغة ويتعدل بالي غايغن يحسين قتمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة دي يا ربي صارخ إنغية تنبيه توخ إنغية تنبيه كان صارنا إحدى خزن سدورش دورش خن إن وش لقيشتي توديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يلا شيء عتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالك حالغ واكن خل ولش أي بيغمر حق ندو لزر بالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وزخ الله يا لحق خير سنتبو فلنبال لين صابر لوح خيرنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرشلون ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوة يوخوا اولو غيرتش ولنا اي ها دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية متينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزندالح سدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل بولش بولشناخن بقوى يوخ يلح او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قرقح يحار شوه يتبينا وزخل ولن خندال يا ربي وزسيلو خل ولن خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخو ارخل ليل شو نقدك بيح سهبل شو توقدك بيح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو توضح نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يل شو دوقا خير اندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيامة دينا اي عطوغ خاتم دول رزق الدنيا نشوط خين كريم ماذا ايتاح اشو رزق نتقيحة حول كنا اشو رزق تحتحية قنت خونا كامل واح اي حطونا دل رزق شايطة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول خونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ امالك ديل اخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات شون آمين باوش هاي غير قايش بولشوخ بسر بناه عن جواب لولا لحوزك اللي ورسل يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز وشي صلوات لنا شن صلوات قد يخن دولش من حي أمة تغول استغنى جوفلر دوال جبرائيل ملايك وحاد وسن محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه الله والقندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قطيه تمية حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي
ميل قيكونش مسار روحانية أميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميح بالي غايغن يسنغت تميح حلقة ويتا ديل بالي غايغن يسنغت تميح واس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنغية تنبيه توخ إنغية تنبيه خان صارنا إحدى خزن سدوش دول خن إن وش لقيشتي خدين الإندية إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولنديل أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقى وزخ الله ولتخنديل جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالي خالق واقن خل ولتولش أي باي غمر حق ندو حلزر بالي باي بيا وزخ الله ولنديل سل لامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله قال حقيل سنتبوش ولنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلن انخيتم يعني تخيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة يحملا تخوانا اي اصلو ميا انخيتم يا ولن دالك مسك جناخي بقوة يوخوا اولو غيرتش ولنا اي دنيا النار قيمتنا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا النار قيمتنا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حويله هو يرزم مجال دوحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن شدينه اتو حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوا يله يا ربي وزندله شدين ابو جهل سنه دين دوخ ويحكي نخل بولس بولشناخن بقوا يوخ يله او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قرقح يحار شوه التبليل وزي خل ولد خندال يا ربي وزي سيلو خل ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخو ارخل ليل شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو دوقدك نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يل شو دوقا قيل اندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تخلر ديح قيامة دين حي عطوق خاصن دول رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإيحا حول كنا أشو رزق تحتحيا قن تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايدا نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دين تخبوخ أمالك يا الأخ هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بناه دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول وشتيرز وشي صلوات اللي شن صلوات قاعدين ندول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وهاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد كندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقية مكمارش وسوياك اشتمسكن قراءة اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميح بالي غايغن يسنغت تميح حلقة ويتا ديل بالي غايغن يسنغت تميح واس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انخية تنبيه توخ انخية تنبيه كانت صارنا احدى خزن سدوش دول خن إن وش لقيشتي خدين الإندية
إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعاني بسر بناه دقة بقى ودخل ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالك حالغ واكن خل ولد أي بيغمر حق ندو لزر بالا بيبيا ودخل ولد سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر لوح ودخل ولد قال حقيل سنتبو فلنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيحملا تخوانا اي اصلو ميا ان خيتم يا ولن دالك مسك شناخي بقوة يوخوا اولو غيرتش ولنا اي دنيا الناقية متينا حيخي داخية ديني باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية متينا اي حيخي اوش داخية ديني بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر من ديني وشو محمد وين ديني وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنة دين دوخ يحكي نخل بولش بولشناخن بقوى يوخ يله او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قرقح يحار شوه التبينة وزن ولد خندال يا ربي وزسيله خل ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخو ارخل اللي شو نقدك كنديح سهبل شو توقدك كنديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو توضح نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتها يل شو دوقة خير اندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تولرديح قيمة دينا اي عطوق خاص دول رزق دنيا شو تخنكري ماذا ايتاح اشو رزق نتقيحة حول كنا اشو رزق احتاحية كانت تخونا كاملوح اي حتخونا دل رزق شايطة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا دو عن شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه دو عن جواب لولا لحوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير شي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وحاد وصل محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحوق دي خلي داح كنت هي تميه ال حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملكي حلقا واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خن إن واش لقيشتي خدايا قلندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعاني بسر بناه دقة بقى وزخ اللي ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالك حالغ واكن خل ولش اي بيغمر حق ندو لزر بالا بيبيا وزخ اللي ولد سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر لوح وزخ اللي ولد
لا لا خيال سنتبوش ولنبال لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين الخيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلي يرشلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلي نشعيته تخوى سيح ملاسة تخوانا ايه وصلوا مية ان خيتم يا ولن دالك مسك جناخي بقوى يوخوا اولو غيستش ولنا اي دنيا النار قيمتنا حيخي داخيه دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا النار قيمتنا اي حيخي اوش داخيه دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد ويندين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسك جناخنا ارسلوا ولا مسك جناخن بقوى يله يا ربي وزنداله شدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخل بولش بولشناخن بقوى يوخ ويله او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبريل وزخل ولن خندال يا ربي وزسيله خل ولن خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دحونا تخو ارخلوا لي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يال شنو دودا نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يال شي دوخ خير ندور شو دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيمة دينا اي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خنكري ما دايته اش رزق نتيحها حول كنا أسرز قد أحيا جن تخونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيت رزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوق بسر بناه دو عن نجوح فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قباق دول واش دير شي صلوات اللي نتشين صلوات قاعدين ندولش شو من حي امتي غول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاي وحاد وسن محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد كندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انهي تنبيه توخ انهي تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خن إن وش لقيشتي توديق الاندية إلهي يا ربي إنهي تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعاني بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر مبالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح لزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقى شيطا مارخ قابا نتقى شيطا بسر بناغت مجلس يهوت وانسونين ديغنا ما قشر اللوح وزخل لا لا خيال سنتبوش ولنبال لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلي يرشلن ان خيتم يعني خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيالي نشعيته تخوى سيح ملاسة تخوانا ايه وصلوا مية إن هي تمية ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وأولو غيستش ولنا
أي دنيا قيمة دينا حيخ دحية دين باس عسارين دكتو إيمان دوتاح دنيا قيمة دينا أي حيخ أو دحية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب أولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر لزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد أولش يلشنا دللك سنة مسكي تناخنا أرسلوا ولا مسكي تناخن بقوا يلح يا ربي وزن ديلح شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخل بولس بولشناخن بقوا يوخ ويلح أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزخل ولد خندال يا ربي وزسيلو خل ولد خندال غيال تشول غيال مسك تشول مسك غيال زعت ليش دحونا تخو ارخلوا لي تشول ندك نديح سهبل تشول دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دودا نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يل شي دوقه خير ندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإحا حول كنا أشو رزق نتإحا جن تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوخ أمالك يا الأخ هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا هندو عن نجوه فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قباق دول وشتيرز وشي صلوات اللي شن صلوات قاعدين ندولش دول شو من حي امه تغول استغن توفر الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قباق قايتني ايه حوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خلي داخ كنت قيم هي تميه ال حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح خان صارنا احد اخذ انتدوش دول خن إن وش لقيشتي خديت الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقا بقا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي لح زام قانح يرق اي حلزر مبالا يخالغ واكن خل ولد اي بايغمر حق ندوح لزر مبالا بايبيا وزخ الله ولد يلسل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد قال حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان هي تمين خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شحيتا تخوا سيح ملاسا تخوانا اي اوصلوا ميه ان هي تمين ولن قالك مسك جناخ بقوا يوخوا ولو غيرتش ولنا اي دنيا ناقيه متينا حيخ دحيه دين باس عسارين دكتو ايمان دوتاح دنيا ناقيه متينا اي حيخ او دحيه دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب أولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر لزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا
أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتحن سيدو شيء يلشنا دلك سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوا يلا يا ربي وزن ديلا شدين أبو جهل سنة دين دوه هو يحكي نخل بولس بولشناخن بقوا يوه يلا أو اشتهن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزن ولد خندال يا ربي وزن سيلو خل ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهون تخ ارخلوا لي تشول نقدك نديح سهبل تشول دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يل شنو دوقده نتذكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يل شي دوقه قيل ندور شوونه دنيا نا قيمة دينا تلرديح قيمة دينا اي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوت خنكره ما دايته اشريت قنت ايها حول كنا أسريت قد أحتاهي قد تخونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوه توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا هندو عن نجوه فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قباق دول وشتيرز لشي صلوات اللي شن صلوات قاعدين ندولش شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وحد وسن محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللولد كندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريده كنت قيم هي تميه حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انهي تنبيح توخ انهي تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خلق وش لقيشتي خديق الاندية إلهي يا ربي إنهي تمية ولندال أهل لزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزل بالي حالغ واقن خل ولد ولش اي بيغمر حق اندوح لزل بالي بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد لا حقيل سنتبو وصبرنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرشلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميئة ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا اولو غيفتش ولناخ اي حدنيا ناقية متينا حيخي داخية دينا باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا ناقية متينا اي حيخي اوش داخية دينا بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عطبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح هو بيرزم مجال دحونا قال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيدو شي يلشنا دلك سنه مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوا يله يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنه دين دوه هو يحكي نخل بولس بولشناخن بقوا يوخ يله او اشتهن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزخل ولد خندال يا ربي وزي سيلو خل ولد خندال
غيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ أرخل اللي يلش نقدك ديح سهل شن دوقدك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلش نودوده نتدكنا دنيا الناقية متينا تخوته يلش دوق خير دول شوونه دنيا الناقية متينا تلر ديح قيامة دين حي عطوق خاتم دول رزق دنيا نشط هنكري ماذا يتاح أشريت قناة إيها حول كنا أشريت قد أحتاحية قنت خونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايدنا داقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاول خونا حاقل قيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا ناقان قيمة دينا تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بنا هندو عن نجوه فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قباق دول وشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلواتي قاعدين ندولش شو من حي أمة تغول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملايك وحاد وساني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خلي داح كنت قطير هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءة أي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنهي تنبيح توخ إنهي تنبيح كانت صارنا إحدى خزن تدوش دول خن إن واش لقيشتي خديق الاندية إلهي يا ربي إنهي تنبيح ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وجه الله ولد خندال جال حقيقية مكمارش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزل بالي حالغ واكن خل ولد أي بيغمر حق ندوح لزل بالي بيبيا وجه الله ولد يلسل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وجه الله ولد لا لا حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرشلن إن خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شحيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميح إن خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولناخ أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دينا باسا سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أوش حخية دينا بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب أولش أدبت باوش ولش بسر بندينة وشو محمد وين دينة وشو مور ملتا ويتشنخ ألش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو ويرزم مجال دحونا أل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد أولش يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلح سدينح أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي خلي بولش بولشناخن بقوى يوخ ويلح أوش تخن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة بس خلي بولش خندال يا ربي وزسيلو خلي ولد خندال غيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ أرخل اللي يلش نقدك ديح سهل شن دوقدك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلش نودوده نتدكنا دنيا الناقية متينا تخوته يلش دوق خير دول شوونه دنيا الناقية متينا تلر ديح قيامة دين حي عطوق خاتم دول رزق دنيا نشط هنكري ماذا يتاح أشو رزق قنات إيها حول كنا
رزق تحتاج جن تكون كامل واح أي حتكون دل رزق شيء النداقة دوت شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول حاجة القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قدله الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعدين ندولش دولشو من حي أمة تغول استغنى جوافلو الدعاء جبرائيل الملايك وهاد وصاني محمد يا قباق قايتني لحوق وجه اللي ولد كندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريداح كنت قطيه هي تمية حقيقية من كمارس وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميحر بالي غايغن يسنغت تمحال غويتا ديل بالي غايغن يسنغت تميحواش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة ديا يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد خزن تدوش دول خن إن وش نجيشتي خديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وجه الله ولندال جال حقيقية مكمارش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزل بالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح لزل بالا بايبيا وجه الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بصر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وذكر قال حقيل سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن إن خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقولوا غيرتش ولناخ أي دنيا الناقية متينا حيخي ناحية دين باسع ساري دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو ويرزم مجال دحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيدو الشيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلح سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكي نخل بولس جناخن بقوى يوح ويلح أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيل وزن خل بولس خندال يا ربي وزن سيلو خل بولس خندال غيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحونا تخ ارخل اللي يلش نقدك بيح سهبل شن تودك بيح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلش نو تودح نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يلش دوق خير ندول شوونه دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي حتوق خاص ندول رزق دنيا نشط كريم هذا ايتاح اشريت قنت ايه حاول كنا رزق تحتاج جن تكون كامل واح أي حتكون دل رزق شيء النداقة دوت شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تكون حاجة القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قدله الحمد لله ديل هو خاصة به
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون. آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بنا دعاء نجوا فلوة لحوزك الله والتندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات يقضيخ ندولش دولشو من حي أمتك والستاق نتوفل الدعاء جبرائيل الملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله والتندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. قال أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خليدا كنت قطيه هي تمية قال حقي هي تم كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءات أي حقابل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنقت تمي بالي غايغن يسنقت تمي حالغا بيتعدل بالي غايغن يسنقت تمي حواش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها. يا ربي صارخ إن هي تنبيه توخ إن هي تنبيه خان صار من إحدى خزن تدورش دول خن إن وش نجيش كيت هديت الاندية. إلهي يا ربي إن هي تنبيه ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وتعاين مسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا خالق واقن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله قال حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحائق القيتم لوح. يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرشلن ان هي تمين نح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه ان هي تمين ولن دالك مسك جناخي بقوى يوخوا اولو غيرتش ولن ناخ اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح هو يرزم مجال دحونا قال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشن دلل سنة مسكي جناخنا ارسل ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلا شدين ابو جهل سنة دين دوخ يحكي نخيل بولس بولشناخن بقوى يوخ يلح او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيل وزن خيل بولس خندال يا ربي وزن سيلو خيل بولس خندال غيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي نقدك نديح سهبل تودك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتدكن دنيا الناقية متينا تخوتا يلش دوقة قير اندول شوونه دنيا الناقية متينا تولرديح قيامة دينا اي عطوق خاص دول رزق دنيا نشطحن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتاحا حول كنا اشو رزق احتاحيا كانت تخونا كاملوح اي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دينا تخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولجوغ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير واش شي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد ندولش دولش من حي امتك ولستغن جوف الدعاء جبرائيل الملاك وهذا وصل محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي والتندال. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت تطيب هي تمية قال حقي هي تم كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءة أي حقابل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغة تمية بالي غايغن يا سنغة تمية حالغة ويتعدل بالي غايغن يا سنغة تمية واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها. يا ربي صارخ إن هي تنبيه تخ إن هي تنبيه خان صار من إحدى خزن تدور خن إن وش نجيش كي خديت الاندية. إلهي يا ربي إن هي تنبيه ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعين بسر بناه دوق بقى وجه الله ولتخندال. جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا خالق واقن خل ولتولش أي بيغمر حق دعاء لزر بالا بيبيه وذي خلي والو ديال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بشر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما قشر اللوح وذي خلي والو قال حقيل سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم نعم خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تشعيتا تخوة سيح ملاسة تخوة ايه وصلوا مية إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوة يوخ وقولا وغيرتش ولناك أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسع ساري دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أو صحية دين بلح حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عطبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن شدينا أتو حسيدة وشي يلشنا دلل سنة مسكي شناخنا أرسلوا ولا مسكي شناخن بقوة يلح يا ربي وزن ديلح شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويق يحكينا خلا بولس شناخن بقوة يوخ ويلح أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيل وزن خلا بولس خندال يا ربي وزن سيلو خلا بولس خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دهو نتخ ارخل الليل شو نقدك بيح سهبل شو دوقدك بيح دقر شو خيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو دوقده نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يل شو دوقه خير ندور شو وين دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق دنيا شو تخن كريم هذا ايتح اشو رزق نتيحه حول كنا أسريت قد أحتاحية قد تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون
آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بنا هندو عن جوا فلو لحوز خلو والتندال يا حبيب محمد يا قباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخ ندولش دولش من حي أمة تغول استغنى جوا فلو الدوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه خلو والتندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قطيه هي تمية قال حقي هي تم كمارش وسوي اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التمية بالي غايغن يحسنق التمية حالغة ويتعدل بالي غايغن يحسنق التمية واش والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغيه تنبيه توخ انغيه تنبيه كان صار من احد خزن تدور خن ان واش لقيش كي خديق الانديه الهي يا ربي انغيه تنبيه ولندال اهل دل لزل ولاسنا لزل وتعاين مسر بناه دق بقع وجه ولد خندال قال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالا خالغ واكن خل ولسولش اي بايغمر حق ندو لزر بالا بيبيه وذخل والله ده السلام از نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بشر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما بشر لوح وذخل لا حقيل سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني تشعيتا تخوة سيح ملاسا تخونا ايه وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقولا وغيفتش ولناك أي دنيا الناقية مستينا حيخ داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخ أو صاحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب ولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيدة وشي يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلا سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويق يحكي نخل برسول جناخن بقوى يوخ ويلح أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبعيلة بذخل ولن خندال يا ربي وزي سيلو خلا ولن خندال غيال تشول غيال مسك تشول مسك حغيال زعت ليش دهو نتخ ارخل اللي تشول نقدك نديح سهبل تشول دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يال شنو دوقده نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا قال شي دوقه خير ندور شوونه دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتيحه حول كنا أسرزق تحتاهي جن تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه دعاء نجوح فلوة لحوز خلو والتندال يا حبيب محمد يا قباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخ ندولش دولش من حي أمة تغول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم
يا أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قطيه هي تمية قال حقي هي تم كمارش وسوياك اشتمسكن قرات أي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تمي بالي غايغن يسنغت تمي حالغا ويتا ديل بالي غايغن يسنغت تمي واش ودرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ إنغية تنبيه تخ إنغية تنبيه خان صارنا إحدى خزن سدوش دول خن إنوش نجيش كي خديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولنديل لزر دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خنديل قال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك اي حلزر بالا يخالغ واكن خل ولسولش اي بايغمر حق ندوح لزر بالا بايبيا وزخ الله ولد سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد قال حقيقة سنتمو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن إن هي تمين نعم خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا إن هي تمين ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو قيستش ولن ناخ اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او ساخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا آل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حسيد ولش يلشن دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل لبولس بولشناخن بقوى يوخ ويلح او اشتهر الدنيا انا كان قيمة دين حين قريح يحار شوه التبين وزن خيل ولد خندال يا ربي وزن سيلو خيل ولد خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دهو نتخو ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يال شنو دوقده نتذكر دنيا ناقيه متينا تخوته يال شي دوقه قير ندور شو وين دنيا ناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشو رزق نت ايه حاول كنا اشو رزق احتاحيه كنت خونا كامل واح اي حطونا دل رزق شيطان نداقه دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة دين تخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوخ بسر بناه دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخ ندولش دولش من حي أمة تغول استغنى جوف لردوال جبرائيل ملاي وحاد وساني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قطيه هي تمية قال حقيقية مكمارش وسوياك اشتمسكن قرات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية
بالي غايغن يا سنجتم يا بالي غايغن يا سنجتم حلقة ويتعدل بالي غايغن يا سنجتم يا واس ودرجة ملك يا حلقة وقصون خسارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنهي تنبيه توخ إنهي تنبيه كان صارنا إحدى خزن تدور خن إن وش نجيش كي خديت الاندية إلهي يا ربي إنهي تنبيه ولندل أهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعين بسر بناه دق بقع وزخ الله ولد خندل قال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك اي حلزر بالا يخالغ واكن خيل ولسولش اي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخ الله ولد يلسل لامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشل اللوح وزخ الله ولد قال حقيقية سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن إن هي تمين خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا إن هي تمين ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولن اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او ساخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب ولش عتبت باف ولش بسر بندينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حويله هو يرزم مجال دحونا آل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حسيد ولش يلشن دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل لبرس بولشناخي بقوى يوخ ويلا او اشتغل الدنيا انا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبعيلة وذي خيل ولد خندال يا ربي وذي سيلو خيل ولد خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دحو ونتخو ارخل اللي شو نقدك نديح سهب ولا شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك غير ديح يال شنو دوقده نتذكر الدنيا انا قيمة دينا تخوتها يال شو دوقة قيل اندول شو الدنيا انا قيمة دينا تولار ديح قيامة دين حياة عطوة خاصة دول رزق الدنيا نشوط خين كريم هذا ايتاح اشو رزق نتقيها حول كنت اشو رزق نتقيها جن تخونا كامل واح اي عطونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا انا كان قيمة دين نتخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بناه دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والخندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندل شو من حي امتك ولستغن جوف الدوال جبرائيل ملايك وهاد وصل محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خلي داح كنت هي تميه حقيقية مكمارش وسوياقي اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغتم يحر بالي غايغن يا سنغتم حالغة ويتعدل بالي غايغن يا سنغتم يحواس والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احدى خزن تدور خن إن وش نجيش كي خديت الاندية إلهي يا ربي إنهي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعين بسر بناه دق بقع وزخ الله ولد خندال
جال حقيقة مكماش وسوياك زام قاني حيل شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حير اي حلزر بالا خالق واكن خل ولسولش اي بيغمر حق ندو حلزر بالا بيبيا ودخل ولد السلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بشر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح ودخل جال حقيقة سنتمو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوان سيح ملاتا تخوانا اي غسلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولنا اي حدنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تعارف ولش عدبت باخ ولش بسر بندنا وشو محمد وين دنا وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حويله هو يرزم مجال دحونا آل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حنسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل برسول شناخين بقوة يوخ ويلا او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وذي ولد خندال يا ربي وذي سيلو خيل ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو دوقده نتذكر الدنيا نا قيمة دينا تخوتها يل شو دوقة قيل ندور شو الدنيا نا قيمة دينا تخلر ديح قيامة دين حياة تخوغ خاتم دول رزق الدنيا نشوط خين كريم ماذا ايتاح اسو رزق نتاحة حول كنت اسو رزق نتاحية كنت تخونا كاملوح ايحة تخونا دل رزق شايد النداقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حياة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين نتخبوخ امالك يا الاخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير قايس بولشوك بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي ونتندال يا حبيب محمد يا قاباق دول واش ديرز واش شي صلوات اللي نشين صلوات قاعد يخندل دول من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاي وهاد وسن محمد يا قاباق قايتني ايه لحوق وجه اللول خندل اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت هي تميه حقيقة مكمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبر دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغوي تعديل بالي غايغن يحسنق التميح واسور درجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدور خلق إن واشتقيش كي خدين الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقع وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قاني حيال شيء اعتار جبال بلي لح زام قاني حيال اي حلزر مبالا خالق واكن خيل ولسولش اي بيغمر حق ندوح حلزر مبالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بشر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذكر لا حقيقة سنتمو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحايق القيتم لوح
يا ربي هلش أي عطوانا يلني يرسلون إن هي تمين خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما أي حيلني شعيتا تخوة سيحملا تخوة إيه أصلو مية إن هي تمين ولن دالك مسك جناخ بقوة يوخوا أولو غيفتش ولن أي دنيا الناقية مستينا حيخي ناحية دين باسع ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو صحية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب أولش عدبت باوش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينه أتو حنسيد أولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوة يله يا ربي وزنداله شدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا برسول جناخن بقوة يوح يله أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزخلا ولن خندال يا ربي وزسيله خلا ولن خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو تودك نديح دقر شو خيو ديح خير شبالك غير ديح يال شنو تودح نتدكنا الدنيا الناقيه متينا تخوتا قال شي دوقه خير ندور شو الدنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حياة تخوك خاتم دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتيحة حول كنا اشو رزق احتاحية كانت تخونا كامل واح اي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا انها كان قيمة دين تخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بناه عن جوف لولا حوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير واش شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد يخندل شو من حي امه تغول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خليدا كنت هي تميه حقيقة من كمارش وسويا مسكين قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتمي بالي غايغن يحسين قتمي حالغة ويتا ديل بالي غايغن يحسين قتمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه تخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خلق إن واشتقيش كي خدين الإندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي يلا زام قانح يرق أي حلزر مبالا خالغ واكن خل ولسولش أي بايغ مرحق وندوح حلزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخد مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما بشر اللوح وذكر يا لحق خيال سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينح خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيحملا تخونا ايه اصلو مية إن هي تمية ولندالك مسك جناخن بقوة يوخوا أولو غيفتش ولنا أي دنيا الناقية مستينا حيخي ناحية دين باسع ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو صحية دين بلا
حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باخ ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوله هو يرزم مجال دحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينه أتو حنسيد ولش يلشنا دللك سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا برس ناخن بقوى يوخ يله أو تخن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبعينا بس خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحو نتخ أرخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو دوقده نتذكر الدنيا نا قيمة دينا تخوتها قال شو دوقة خير ندور شو الدنيا نا قيمة دينا تخلر ديح قيامة دين حياة حتوقع $5 رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح أشريت قناة إيها حول كنا أشريت قناة إحتاحية قناة تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شايت النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوخ أمالك يا الأخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات هون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دوعا جوا فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قباق دول وشتير وشي صلوات لنا شن صلوات قاعد ندول شو من حي امه تغول استغن توفر الدوال جبرائيل ملاك وهذا وسن محمد يا قباق قايتني له حوق وجه الله ولد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقة من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتمي حري بالي غايغن يحسين قتمي حالغة بيتا ديل بالي غايغن يحسين قتمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيه تخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدورش دول خنق إن واشتقيش كي توديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقع وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي يلا زام قانح يرق أي حلزر مبالا خالغ واقن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح حلزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقها شيتا مارخ قابا نتقها شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وذكر يا لحق خيال سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق الخيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلون ان خيتم ينح خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولنا أي دنيا النا قيمة دينا حيخي ناحية دينا باسع سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا النا قيمة دينا أي حيخي أو صحية دينا بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باخ ولش بسر من دينا وشو محمد وين دينا وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوله هو يرزم مجال دحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينه أتو حنسيد ولش يلشنا دللك سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة
دندو هو يحكي خلا بولش ناخن بقوا يوخ يلا او تخن الدنيا نا كان قيمه دنا حين قرح يحار شو تبينا خلا بولش خندال يا ربي ودسيل خلا ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش هو نتخ ارخل لي شو نقدك نديح سهبل شو تودك نديح دقر شو خيو ديح خير شبالك لرديح قال شنو توضح نتذكر الدنيا نا قيمه دنا تخوتها قال شي دوقه خير ندور شو الدنيا نا قيمه دنا تولرديح قيامة دين حياة حطوق خاتم دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشريت قناة إيها حول كنا أشريت قناة أحيا قناة تخونا كامل واح أي حطونا دل رزق شايت النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوخ أمالك يا أخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير قايس بالشوق بصر بنا عن جوا فلوة لحوزك اللي ورسل يا حبيب محمد يا قباق دول واشتير وشي صلوات لنا شن صلوات قاعد يخن دول شو من حي امه تغول استغن توفر الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتمي حرق بالي غايغن يحسين قتمي حالغة بيتا ديل بالي غايغن يحسين قتمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدورش دول خن إن واشتقيش كي خدين الإندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيال شيء اعتار جبال بلي لح زام قاني حيال أي حلزر بالي خالغ واقن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح حلزر بالي بايبيا وزخ الله ولد سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بشر بناخذ مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما بشر لوح لا لا حقيل سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلون ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شحيتا تخوت يحملا تخونا اي وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسكتنا خن بقوا يوخ وقولوا غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسع سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أو صحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حويله هو ويرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيد أولشي يلشينا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا برسول جناخن بقوى يوخ يله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا خلا ولد خندال يا ربي ودسيله خلا ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش هو نتخ ارخل لي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك لرديح
يلشن ودوده نتذكنا دنيا قيامة أن تخوته يلش دوقة قيرين دول شوونه دنيا قيامة أن تولار ديا قيامة دين حي عطوق خاتم دول رزق دنيا شطحن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإيحا حول كنا أشو رزق تأخطاحيا قن تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايطة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات هون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول وشتير وشي صلوات اللي شن صلوات قاعد يخندول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني له حوق وجه اللي ولد كندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياقي اشتمسكن قراءة اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتمي حرق بالي غايغن يحسين قتمي حالغة ويتا ديل بالي غايغن يحسين قتمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة ديا يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدور خنق إن واشتقيش كي توديق الاندية إلهي يا ربي إنغي يتمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولندال جال حقيقي يتم كماش وسوياك زام قانح يلش أي عتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالي خالغ واقن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح لزر بالي بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما بشر لوح لا حق خير سنتبو فلمبال لين صابر لوح خيرنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق الخيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرشلون ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيته تخوس يحملاسه تخونا اي اوصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسع سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا بولس جناخ بقوى يوخ يله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا وزن خلا بولس خندال يا ربي وزن سيلو خلا بولس خندال خغيل شو الغيل مسك شو المسك حغيل زعت ليش دهون تخ أرخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو توضح نتذكنا دنيا الناقية متينا تخوتها يل شو دوقة خير ندول شو ونه دنيا الناقية متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاتم دول رزق دنيا شو تخن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإيحا حول كنا أشو رزق أخطاحية قن تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايطة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله
توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوك بسر بنا دوعا جوا فلوة لحوزك اللي ورسندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول وشتيرز وشي صلوات لنا شن صلوات قاعد يخندول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملايك وهاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه حوق وجه اللي ولد خندال. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خليدا كنت قضيه تميه ال حقيقيه تم كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوب دي ميل قايكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغ التميح بالي غايغن يسنغ التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يسنغ التميح واس والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنخية تنبيه توخ إنخية تنبيه خان صارنا إحدى خزن سدوش دول خن إن وشتقيشتية خدين الإندية إلهي يا ربي إنخية تنبيه ولنديل أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقى وزخ اللي ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالي خالغ واكن خل ولش ولش أي بايغمر حق ندوح لزر بالي بايبيا وزخ اللي ولد يلسل لامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشل اللوح وزخ اللي ولد يا لحق خيال سنتبوش ولنبال لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين الخيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلن ان خيتم يعني خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مية ان خيتم يا ولندالك مسك جناخي بقوة يوخ وقلو غيرتش ولناك اي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية متينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اتو حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا برس بولشناخن بقوى يوخ يله او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قرقح يحار شوه التبينة وزن خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيال شو الغيال مسك شو المسك حغيال زعت ليش دحونا تخو ارخل ليال شو نقدك كنديح سهبل شو توقدك كنديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يال شنو توضح نتدكنا دنيا الناقية متينا تخوتها يال شو دوقة قيل اندول شوونه دنيا الناقية متينا تولر ديح قيامة دينا اي عطوق خاص دول رزق الدنيا نشوط خين كريم ماذا ايتاح اشو رزق نتقيحة حول كنا اشو رزق احتاحية قنت خونا كاملوح اي حطونا دل رزق شايطة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول خونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ امالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات شون آمين باش هاي غير قايش بالجوق بصر بنا دو عن جوا فلو ولا حوزك اللي ورد يا حبيب محمد يا قباق دول واشتير وشي صلوات اللي شن صلوات قاعد يخندل شو من هاي أمتي والستجن جوا فلو الدوال جبرائيل ملاك وهذا وصل محمد يا قباق قايتني إيه لحوق وجه اللي ورد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قيهية تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تمية بالي غايغن يسنغت تمية حالغة ويتا ديل بالي غايغن يسنغت تمية واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنهي تنبيه توخ إنهي تنبيه كان صار من إحدى خزن تدور خن إن وش لقيشتي توديق الاندية إلهي يا ربي إنهي تنبيه ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وجه الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش أي عتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالي خالغ واكن خل ولتولش أي بايغمر حق ندو حلزر بالي بايبيا وذك اللي والله ده سلامة نتقى شيء مارخ قابا نتقى شيء بشر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغ أنا ما بشر لوح وذك اللي والله لا لا حقيقة سنتبو وصلهم بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش أي حطوانا يلني يرسلون إن خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما أي حيلي نشعيته تخوى سيح ملاسة تخوى إيه وصلوا مية إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وأولا وغيستش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينه أش حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوخ يحكي نخل بولش بولشناخن بقوى يوخ يله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزي خلي ولد خندال يا ربي وزي سيلو خلي ولد خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دحونا تخو ارخلوا لي شو نقدك بيح سهبل شو توقدك بيح دقر شو خيو ديح خير شو بالك لر ديح يال شنو توقده نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتها قال شو دوقه خير ندور شو دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاصن دول رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإحا حول كنا أشو رزق نتإحا جن تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيطان نداق دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوخ أمالك يا الأخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا
بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بولشوق بسر بنا هندو عن جواب لو ولا حوزك اللي ورسندال. يا حبيب محمد يا قباق دول واش دير شي صلوات اللي شن صلوات قاعد يخندل شو من هاي امتك ولستغن جواب الدوال جبرائيل ملاك وهذا وسن محمد يا قباق قايتني ايه حوق وجهك اللي ورسندال. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خلي داح كنت قيهيه تميه ال حقيقيه من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوب دي ميل قايكون مسار روحانيه اميل داقو تبيه سنخ مخابيه سنخ ساغاديه بالي غايغن يا سنغت تميه بالي غايغن يا سنغت تميه حلقه بتاعدل بالي غايغن يا سنغت تميه وات والدرجه ملكي حلقه واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عباده يا ربي صارخ انغيه تنبيه توخ انغيه تنبيه كان صار من احد اخذ تدور خن ان واش لقيش كي توديق الانديه الهي يا ربي انغيه تنبيه ولندال اهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعاني مسل بناه دق بقع وجه الله ولندال جال حقيقيه كمارش وسوياك زام قانح يا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالك حلقه واكن غير ولسولش اي بايغمر حق ندو لزر بالا بايبيه وذك اللي والله ده سلامة نتقى شيء مارخ قابا نتقى شيء بشر بناخ مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما بشر لوح وذك اللي والله لا لا حقيقة سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلي يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حي اللي نشعيته تخوة سيح ملاسة تخوة ايه وصلوا مية إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوة يوخ وقولا وغيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلك سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكي نخل برسول جناخ بقوى يوح ويله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيله وزن خل يا ربي وزسيله خل ولن خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخو ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو توضح نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتها يل شي دوخه خير ندور شو وين دنيا الناقيه متينا تلرديح قيامتين اي عطوق خاص ندور رزق الدنيا شو تنكري ما دايته اش رزق نتيحه حول كنا أسريت قد أحيا جنت هو كاملوه أي حتونا دل رزق شيء إن دا قد واشتيت على رزق بقى حرشنا وحاول هذا القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا إنها كان قيمتي أن تخبوه أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا دو عن شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بولشوق بسر بناه دو عن جواب لو ولا حوزك اللي ورسندال. يا حبيب محمد يا قباق
دول واشتيرز لشي صلوات لنا شن صلوات قاعدين دولش من حي أمة تغول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يقبع قايتني إيه لحوق وجه الله الخندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قطيه هي تمية آل حقيقية من كمارس وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قايكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميحر بالي غايغن يسنغت تمحال غويتا ديل بالي غايغن يسنغت تميحوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد خزن تدورش دول خن إن واشتقيش كي توديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقا بقا وجه الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالي خالغ واكن خل ولتولش اي بايغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وجه الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وجه الله قال حقيل سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن انخية تمين تغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مية انخية تمين ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا اولو غيستش ولن ناخ اي دنيا النار قيمتنا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا النار قيمتنا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر من دين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر لزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دللك سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنة دندو هو يحكي نخل بولش بولشناخن بقوى يوخو يله او اشتغل الدنيا نا كان قيمتنا حين قريح يحار شوه التبيله وزن ولد خندال يا ربي وزسيله خله ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهون تخ ارخل لي تشول ندك ديح سهبل تشول دوقدك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوده نتدكنا دنيا نا قيمتنا تخوتا يل شي دوقه خير ندور شوونه دنيا نا قيمتنا تولر ديح قيمتنا هاي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوت خنكره ما دايته اشريت قنت ايه حاول كنا أسريت قد أحتاحيا قنت خونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايت النداقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاول خونا هاقي القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمتي أن تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دو عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بناه دو عن نجوح فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز لشي صلوات لنا شن صلوات قاعدين دولش من حي أمة تغول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قطيه هي تمية حقيقية من كمارس وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي
ميل قيكون مسار روحانية أميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغت محر بالي غايغن يا سنغت محال غويتا ديل بالي غايغن يا سنغت محوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنغية تنبيه توخ إنغية تنبيه خان صارنا إحدى خزن تدوش دول خن إن وش لقيشتية خديت الاندية إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولنديل أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين مسل بناه دقا بقا وزخ الله ولتخنديل جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر مبالا يخالغ واكن خل ولتولش أي بيغمر حق ندوح لزر مبالا بيبيا وزخ الله ولنديل سل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولنديل لا حقيقة سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلن ان هي تمين خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميئة ان هي تمين ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا اولو غيفتش ولن اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حويله هو يرزم مجال دحونا هال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينه اش حسيد ولش يلشنا دلك سنه مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوا يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنه دندو هو يحكي نخل بولس بولشناخي بقوى يوخو يلا او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيل وزخل ولد خندال يا ربي وزسيلو خل ولد خندال خو غيال تشول غيال مسك تشول مسك حغيال زعت ليش دحو ندخل ارخلو ليال تشول نقدك نديح سهبول تشول دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلشن ودوده نتدكنه دنيا نا قيمة دينا تخوتا يلش دوخا قيل اندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاصن دول رزق الدنيا نشوط خنكري ما دا يتاح أشو رزق نتإيحا حول كنا أشو رزق تحتاحيا قن تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين نتخبوخ أمالك جيل هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بناه ندو عن نجوه فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قباق دول واش دير شي صلوات اللي شن صلوات قاعد ندولش شو من حي امتي غول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملايك وهاد وسن محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد كندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خلي داح كنت قيم هي تميه ال حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغت محر بالي غايغن يا سنغت محال غويتا ديل بالي غايغن يا سنغت محوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ ان هي تنبيه توخ ان هي تنبيه كانت صارنا احدى خزن تدوش دول خن إن وش لقيشتي خديت الاندية
إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعين بسر بناه دقة بقى وزخل ولد خندال دال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا خالق واقن خل ولد أي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخل ولد سن لامز نتقا شيتا مار خابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر لوح وزخل ولد دال حقيقة سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هيك اي حتخوانا يلني يرسلن ان هي تمين خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شحيتا تخوا سيح ملاسا تخوانا اي وصلوا ميه ان هي تمين ولن دالك مسك جناخ بقوا يوخوا ولو غيرتش ولنا اي حدنيا الناقيه متينا حي خداهيه دين باس عشان دك ايمان دوتا دنيا الناقيه متينا اي حي او صحيه دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله بو بير خيران عامجر لزن حوله هو يرزم مجال دحونا قال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينه اش حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسكتنا انا ارسل ولا مسكتنا اخي بقوا يله يا ربي وزندله سدين ابو جهل سنه دند وهو يحكي نخل بولش ناخي بقوا يوخو يلا او اشتهن الدنيا نا كان قيمة دنا حين قريح يحار شو هو التبيين خل ولد خندال يا ربي وزيسيلو خل ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخلوا لي نقدك نديح سهبل دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتذكر دنيا الناقية متينا تخوتها يلش دوقة قير دول شوونه دنيا الناقية متينا تولرديح قيامة دين حي عطوق خاتم دول رزق الدنيا نشوط هنكري ماذا ايتاح اسو رزق نتاحا حول كنا اسو رزق تحتاحيا كان تخونا كاملوح اي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوخ امالك ديل اخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوخ بسر بنا دعاء نجوه فلوه لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا باق دول وشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولشو من حي أمة تغول استغنى جوفلو الدعاء جبرائيل ملايك وحاد وساني محمد يا باق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خلي داح كنت قطير هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انهي تنبيه توخ انهي تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خن إن وش لقيش كيت هدايا الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعين بسر بناه دقة بقى وزخل ولد خندال دال حقيقية مكمارش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالا خالق واقن خل ولد اي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخل ولد سن لامز نتقا شيتا مار خابا نتقا شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر لوح وزخل
حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميئة ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوة يوخ وقلو غيفتش ولنا اي حدنيا الناقية مستينا حيخي ناحية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي اوش حيخي دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب اولش عطبت باوش ولش بسر بندينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح هو ويرزم مجال دحونا قال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنه دين دوخ ويق يحكي نخيل بولش بولشناخن بقوى يوخ يله او اشتغل الدنيا نا كان قيمه دين حين قريح يحار شو هو التبيله بدخل بولش خندال يا ربي وزسيله خله ولد خندال خغيل تشول غيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخ ارخل اللي نقدك نديح سهبل تودك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يلش دوقه قير دول شوونه دنيا الناقيه متينا تولرديح قيامة دين حي حتوقع خاتم دول رزق الدنيا نشوط كريم هذا ايتاح اشو رزق قنت ايها حول كنا اشو رزق احتاحية قنت خونا كاملوح اي حتونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوخ امالك ديل اخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والخندال يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات يقعديخ ندولش دولشو من حي أمة تغول استغنى جوافل الدعاء جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خلي داح كنت قطيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءة أي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنقت تميحر بالي غايغن يسنقت تمحالغة بيتعدل بالي غايغن يسنقت تميحواش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ إنهية تنبيح توخ إنهية تنبيح خان صارنا إحدى خزن سدوش دول خن إن وش نجيشتي خدين الاندية إلهي يا ربي إنهية تنبيح ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بكا وجه الله ولد خندال جال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالا خالغ واكن خل ولد اي بيغمر حق ندو لزر بالا بيبيا وجه الله ولد يلسل لامز نتقا شيتا مار قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وجه الله قال حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرشلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميئة ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوة يوخ وقلو غيفتش ولنا
أي دنيا النا قيمتنا حيخ داهية دين باس عشان دكتو إيمان دوتة دنيا النا قيمتنا أي حيخ أو داهية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف أولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد وين دينه وشو ما ور ملتا ويتشنخ ألش أش عبد الله بوا بير خيران عامجر لزنا حوله هو يرزم ما قال وانا قال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد أولش يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي خلي بولش ناخن بقوى يوخ يله أو تهنا الدنيا نا كان قيمة لنا حين قريح يحار شو هو التبيين عبد خلي ولد خندال يا ربي وزسيله خلي ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهو نتخ أرخل اللي شو نقدك نديح سهل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو دوقده نتذكر الدنيا نا قيمة لنا تخوتها يل شو دوق خير ندور شو وين الدنيا نا قيمة لنا تولر ديح قيامة دين حياة حطوة خاصة دول رزق الدنيا نشوط هنكريه ماذا ايتاح أشو رزق نتإيها حول كنا أشو رزق تحتاهي جن تخونا كاملوه أي حطونا دل رزق شايد النداقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حياة القيتم دائما لوه توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين نتخبوه أمالك جيل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولجوغ بسر بنا دعاء نجوه فلوة لحوزك الله والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولش من حي أمتك والستاق نتوفل الدوال جبرائيل ملاي وهاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله والتندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتغمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنقت تميح بالي غايغن يحسنقت تميح حالغة ويتعدل بالي غايغن يحسنقت تميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح خانت صارنا احد اخذ انتدورش دولش خن إن وش نجيش كيف هدايا الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوقا بقا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي يلا زام قانح يرق أي حلزر مبالا يخالغ واقن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح لزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ لا حقيل سنتبو وصبرنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحائق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرشلن إن خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولناخ أي دنيا نا قيمة دينا حيخ داهية دين باس عشان دكتو إيمان دوتة دنيا نا قيمة دينا أي حيخ أو شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف أولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد وين دينه وشو ما ور ملتا ويتشنخ ألش أش عبد الله بوا بير خيران عامجر لزنا حوله هو يرزم ما قال دحو وانا
أبو جهل عيان سعينا أبو جهل توم بولن كدينا أشحن سيدر شيء يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوخ يحكينا خلا برسول جناخن بقوى يوخ يله أو تخن الدنيا نا كان قيمة لنا حين قريح يحار شوه التبيل وزن خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دهون ندخل أرخل اللي يلشون نقدك نديح سهل شن تودك نديح دقر شو خيو ديح خير شبالك لر ديح يلشون ودوده نتدكنا دنيا الناقية متينا تخوتها يلشون دوقة خير ندور شوونه دنيا الناقية متينا تولر ديح قيامة دينا أي عطوة خاص ندور رزق الدنيا نشطحن كريم هذا أيتاح أشو رزق نتإيحا حول كنا أشو رزق أحتاحية كانت تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شايدنا داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولنا تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والخندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير وش صلوات اللي نتشين صلوات قاعد ندول شو من حي امتي غول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاك وهذا وصل محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريده كنت تطير هي تميه ال حقي هي تم كمارش وسوي اخي اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبيه سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنقت تميح بالي غايغن يحسنقت تميح حالغا ويتعدل بالي غايغن يحسنقت تميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح خان صارنا احد خزن تدور خن إن وش نجيش كي خديت الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهل دل لزل ولاسنا لزل وتعاين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي يلا زام قانح يرق أي حلزل بالا يخالغ واقن خل ولد أي بيغمر حق ندوح لزل بالا بيبيا وزخ الله ولد سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزغل قال حقيل سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تشعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيرتش ولناك أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أو صحية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تآرب ولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا هل أبو جهل عيان سعينا أبو جهل توم بولن كدينا أتو سيدر شيء يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوخ يحكينا خلا برسول جناخن بقوى يوخ يله أو تخن الدنيا أنها كان قيمة لنا حين قريح يحار شوه التبيل وزن خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال
غيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ أرخل الليل شو نقدك بيح سهل شو دوقدك بيح دقر شو قيو ديح خير شبالك لرديح يل شنو ودوده نتذكر دنيا الناقية متينا تخوتها يل شو دوق خير ندور شو وين دنيا الناقية متينا تلرديح قيامة دين حياة حطوق خاص ندور رزق دنيا نشوط خن كريم هذا أيتها أشو رزق نت إيه حاول كنا أشو رزق أحتاجي كنت خونا كامل واح أي حطونا دل رزق شيء إن دا قدوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون خونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة دين تخبوه أمالك ديل هو قدلي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بالجوغ بسر بنا دعاء نجوه فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخ ندولش دولش من حي أمة تغول استغنى جوف لردوال جبرائيل ملايك وحاد وساني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد تندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقي هي تم كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنغ التميح بالي غايغن يحسنغ التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يحسنغ التميح واش والدرجة ملك يحلق واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغي تنبيح توخ انغي تنبيح كانت صارنا احد خزن تدورش دولش خن إن وش لقيش كي خديق الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وتعاين بسر بناه دوك بوكا وجه الله ولتندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واكن غير ولتولش أي بيغمر حق دعاء لزر بالا بيبيا وجه الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناغت مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وتقول لا حقيل سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تشعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقولا وقيفتش ولناخ أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تآرب أولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيدة الشيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلح شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل بولس بولشناخن بقوى يوخ ويلح أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزن بولشن يا ربي وزن سيلو خلا ولن خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ أرخل الليل شو نقدك نديح سهل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شبالك لرديح يل شنو دوقده نتذكر دنيا الناقية متينا تخوتها يل شو دوق خير ندور شو وين دنيا الناقية متينا تلرديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق دنيا نشوط خن كريم هذا ايتها أشو رزق نت إيه حاول كنا
رزق احتاحيا كان تخونا كامل واح اي حتخونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حقيقيتهم دائما لواح. توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله. تغنوا الدنيا كان قيمة دينا تخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقعد دولش من حي أمتك والستغن جوف للدوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد تندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياق اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا ويتعدل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا. يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح خان صارنا احد خزن تدورش دولش خن إن واش نجيش كي خديت الاندية. إلهي يا ربي إن هي تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وتعاين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال. قال حقيقية تم كمارش وسوياك يا زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي لح زام قاني حيرك أي حلزل بالي خالغ واكن خل ولسولش أي باي غمر حق ندوح لزل بالي باي بيا وزخ الله ولندال سل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما بشر اللوح وزن قال حقيل سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح. يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو قيستش ولناك أي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو صحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب ولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيدة والشيء يلشينا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يلح يا ربي وزن ديلح شدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا برسول جناخ بقوى يوح ويلح أو اشتهر الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزن خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيال شو الغيال مسك شو المسك حغيال زعت ليش ده هو ندخل أرخل اللي شو نقدك نديح سهل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك غير ديح يال شنو دوقده نتذكر الدنيا الناقية متينا تخوتها يال شو دوق قيل ندور شو وين الدنيا الناقية متينا تخلر ديح قيامة دينا أي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا أيتها أشو رزق نتإيها حول كنا رزق احتاحيا كانت تخونا كامل واح اي حتخونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حقيقيتهم دائما لواح. توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله. تغنوا الدنيا كان قيمة دينا تخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون. آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بنا دعاء نجوا فلوة لحوزك اللي والتندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعدين خندول شدول من حي أمة تغول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملاي وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندول. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقي هي تم كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءات أي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية أميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتمي حال بالي غايغن يحسين قتمي حال غوي تعدل بالي غايغن يحسين قتمي حواس وردرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا. يا ربي صارخ إنغية تنبيه تخ إنغية تنبيه كانت صارنا إحدى خزن تدور خن إن وش نجيشتي خدين الإندية. إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقى وجه الله ولتخندال. جال حقيقية مكماش وسوياك زام قاني حيال شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيال أي حلزر بالي خالق واقن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وجه الله ولندال سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر اللوح وجه الله. لا حق خيال سنتمو وصلوا بالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق الخيتم لوح. يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينك خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو قيفتش ولناك اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او ساخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب اولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مقال دوحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلح شدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا بولس جناخن بقوى يوح ويلح أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبعيلة وزن خلا بولس خندال يا ربي وزن سيلو خلا بولس خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دهو نتخ ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يال شنو دوقده نتذكر الدنيا الناقيه متينا تخوته يال شي دوقه خير ندور شو وين الدنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتيحه حول كنا أسرزق أحيا جنت خونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شديت عرزق بقى حرشنا وحاولون هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير اللي قايس بولشوك بصر بنا دعاء نجوا فلوه لحوزك اللي ورسندال. يا حبيب محمد يا قاباق دول واش ديرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندل شو من حي امه تغول استغنى جوفلو الدعاء جبرائيل الملاك وحاد وصاني محمد يا قاباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خلي داح كنت قيه هي تميه ال حقيقيه تم كمارش وسوي اخي اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانيه اميل داقو شبيه سنخ مخابيه سنخ ساغاديه بالي غايغن يا سنغت تمي بالي غايغن يا سنغت تمي حلقه بتاعدل بالي غايغن يا سنغت تمي واس ودرجه ملكي حلقه واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عباده يا ربي صارخ انغيه تنبيه تخ انغيه تنبيه خان صارنا احد خذ تدور خن ان واش تجيش يا خدين الانديه الهي يا ربي انغيه تنبيه ولندال اهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعين بشر بناه دق بقع وجه الله ولد خندال قال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيل شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيل اي حلزر بالا خالق واكن خل ولسولش اي باي غمر حق ندو حلزر بالا بيبيا وجه الله ولد سلامز نتقا شيتا مار خابا نتقا شيتا بشر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وجه الله قال حق خيال سنتمو وصلوا بالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحائق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا ان خيتم يولن قالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو قيفتش ولنا اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسع ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او شاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب اولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد ويندين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مقال دوحونا آل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حنسيد اولش يلشنا دللك سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يلح يا ربي وزن ديلح شدينح ابو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا برسول شناخ بقوى يوخ ويلح او اشتغل الدنيا انا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزي ولد خندال يا ربي وزي سيلو خلا ولد خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دهو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك غير ديح يال شنو دوقده نتذكر الدنيا الناقية متينا تخوتها يال شي دوقة قيل ندور شو الدنيا الناقية متينا تولار ديح قيامة دين حي عطوة خاتم دول رزق الدنيا نشوط خين كريم هذا ايتاح اسو رزق نتقيها حول كنت اسو رزق تحتاحية كانت تخونا كاملوح اي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا ناقان قيمة دين تخبوخ امالك يا الاخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون
آمين باش هاي غير قايس بولشوق بصر بنا هندو عن جوا فلو ولا حوز كله والتندال يا حبيب محمد يا قباق دول واش ديرز واش شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد يخندول شتول من حي امه تغول استغنى جوا فلو الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قباق قايتني ايه حوق وجه الله والتندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قطير هي تمية حقيقة هي تم كمارش وسوي مسكين قراءات أي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قد حال بالي غايغن يحسين قد حال غوي تعدل بالي غايغن يحسين قد واس والدرجة ملكي حلقة واقع سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ إنغية تنبيه تخ إنغية تنبيه كانت صار من إحدى خزن سدوش دول خن إن وش تجيش كي توديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يول شيء عصار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا خالق واكن خل ولسولش أي بايغ مرة حق ندوح حلزر بالا بيبيا وذخل والله سلامز نتقى شيء مارخ قابا نتقى شيء بشر بناخذ مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما بشر لوح وذخل لا حقيل سنتمو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحائق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني تشعيته تخوى سيح ملاسه تخونا ايه وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقولوا غيرتش ولناخ أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسع ساري دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أوش داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عدبت باوش ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحو ونال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينه أتو حنسيد أولشي يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا برسول جناخ بقوى يوح يله أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيله وزن ولن ديله يا ربي وزن سيلو خلا ولن خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهو نتخ ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو تودك نديح دقر شو خيو ديح خير شبالك غير ديح يل شنو تودح نتدكنا الدنيا الناقيه متينا تخوتا قال شي دوقه خير ندول شو الدنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حياة تخوك خاص دول رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشريت قناة إيحا حول كنا أشريت قد أحيا كانت تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شايت النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير قايس بولشوق بسر بناه عن جوا فلو ولا حوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قباق دول واش ديرز واش شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد يخندول شتول من حي امه تغول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولتندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم
يا أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خليدا كنت قيهية تمية أول حقيقية تم كمارش وسويا اشتمسكن قراءات أي حقوبل دي ميل قيكون كمسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغ التميح بالي غايغن يسنغ التميح حالغ بيتا ديل بالي غايغن يسنغ التميح واس والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنغية تنبيح تخ إنغية تنبيح خان صارنا إحدى خذن سدوش دول خن إن واشتقيش كي خدين الإندية إلهي يا ربي إنغية تنبيح ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي لح زام قاني حيرك أي حلزر مبالا خالق واقن خل ولسولش أي بايغ مرحق ندوح حلزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقها شيتا مارخ قابا نتقها شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله يا لحق خيالو سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولنا اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب اولش عدبت باوش ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحوانا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن شدينه اتو حسيد اولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلح شدينه ابو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا برسول شناخن بقوى يوخ يلح او اشتغل الدنيا انا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبعينا بس خلا ولد خندال يا ربي وزي سيلو خلا ولد خندال غيل شو الغيل مسك شو المسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل ليل شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو توضح نتذكر الدنيا الناقية متينا تخوتها قال شي دوقة خير ندور شوونه الدنيا الناقية متينا تولار ديح قيامة دين حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا يتاح أشريت قناة إيها حول كنا أشريت قناة إحتاحية قناة تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شايت النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا ناقان قيمة دين تخبوخ أمالك يا الأخ هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باوش هاي غير قايش بالجوغ بسر بنا عن جوه فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتير وشي صلوات لنا شن صلوات قاعدين ندول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خليدا كنت قيهية تمية حقيقية مكمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية
بالي غايغن يا سنجت مي بالي غايغن يا سنجت محل ويتا ديل بالي غايغن يا سنجت مي واس ودرجة ملك يحلق وقصون صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنهي تنبيه تخ إنهي تنبيه كان صارنا إحدى خزن تدور خن إن وش تجيش توديك الاندية إلهي يا ربي إنهي تنبيه ولندل أهلا دل لزل ولاسنا لزل وتعين بسر بناه دوك بوكا وزخل ولد خندل جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيل شيء عصار جبال بلي له زام قاني حيل أي حلزر بالي خالق واكن خل ولسولش أي بيغمر حق ندو حلزر بالي بيبيا وزخل ولد سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر لوح وزخل ولد جال حقيقية سنتبوش ولنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلون انخي تمين نح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا انخي تمين ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيستش ولن اي دنيا النار قيمت دينا حيخي داخية دينا باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا النار قيمت دينا اي حيخي اوش داخية دينا بلا حبيب محمد يلشن خلطة آرب ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشن خالش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حويله هو يرزم مجال دوحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حسيد ولش يلشن دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دين دوخ يحكينا خلا بولش ناخن بقوى يوخ يلا او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قرقح يحار شوه يتبينا بس خلا ولد خندال يا ربي وزيسيلو خلا ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخو ارخل ليل شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح قال شنو توضح نتذكر الدنيا نا قيمة دينا تخوتها قال شي دوقة خير ندور شوونه الدنيا نا قيمة دينا تولار ديح قيامة دين حي عطوق خاتم دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإيحا حول كنا أشو رزق نتإحيا قن تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شايطة نداقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دين تخبوخ أمالك يا الأخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله انهيتم يا والله وقد يخشور عن شوات هون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا عن جوا فلوة لحوزك اللي والله يا حبيب محمد يا قباق دول واش دير شي صلوات اللي شن صلوات قاعد يخندل شو من حي امه تغول استغن توفر الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واس والدرجة ملك يحلق واقف سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انهي تنبيه تخ انهي تنبيه كان صارنا احدى خزن تدور خن إن وش تجيش توديك الاندية إلهي يا ربي انهي تنبيه ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وتعين بسر بناه دوك بوكا وزخل ولد خندال
جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالك حلقه واكن خل ولش اي بيغمر حق ندو حلزر بال بيبيا ودخل ولد سلامز نتقا شيتا مار خابا نتقا شيتا بشر بناخ مجلس يهوت ونسن ديغ انا ما بشر لوح ودخل قال حقيل سنتبو وصلوا بال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلون ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيل لي نشعيته تخوى سيح ملاسة تخوى ايه وصلوا مية ان خيتم يا ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا ولو غيرتش ولنا اي دنيا النار قيمت دينا حيخي داخية دينا باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا النار قيمت دينا اي حيخي اوش داخية دينا بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اتو عبد الله بو بيرخ خيران عامجر لزن حوله هو يرزم ما قال هو نال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسكي جناخنا ارسل ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزندله سدين ابو جهل سنه دين دوه يحكي نخيل برس بولشناخ بقوى يوه يلا او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قرقح يحار شوه يتبينا وذخل ولد خندال يا ربي وذسيله خل ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحو نتخو ارخل ليل شو نقدك بيح سهبل شو توقدك بيح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح قال شنو توضح نتذكر دنيا نا قيمة دينا تخوتها قال شي دوقة خير ندور شو دنيا نا قيمة دينا تخلر ديح قيامة دين حي عطوق خاتم دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإيحا حول كنت أشو رزق نتإحتاحية قنت خونا كامل واح أي حطونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول كنتونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دين تخبوخ أمالك يا الأخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بناخ دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قعباق دول وشتيرز وشي صلوات اللي شن صلوات قاعد ندول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملايك وهاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتمي حرق بالي غايغن يحسين قتمي حالغة ويتا ديل بالي غايغن يحسين قتمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدور خن إن وش لقيش كي تودين الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى ودخل ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالك حالغ واكن خل ولش اي بيغمر حق ندو حلزر بالا بيبيا ودخل ولد سلامز نتقا شيتا مار خابا نتقا شيتا بشر بناخ مجلس يهوت ونسن ديغ انا ما بشر لوح ودخل قال حقيل سنتبو وصلوا بال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحين القيتم لوح
يا ربي هلش أي عطوانا يلني يرسلون إن هي تمين تغيل اللي تمسك لي حاجة دائما أي حيلني شعيتا تخوة يحملا تخونا إيه أصلوا مية إن هي تمين ولن دالك مسك جناخ بقوة يوخوا أولو غيرتش ولن أي دنيا النار قيمتنا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا النار قيمتنا أي حيخي أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب ولش عتبت باخ ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بينخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حنسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوة يلا يا ربي وزندالة سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل بولس بولشناخن بقوة يوخ يلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزخيل ولد خندال يا ربي وزسيله خيل ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخو ارخل لي نقدك بيح سهبل تودك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلشن ودوده نتذكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يلش دوق خير ندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيمة دينا اي عطوق خاص ندول رزق دنيا نشوط خن كريم ماذا ايتاح اشو رزق نتيحة حول كنا أشو رزق تحتاحية كانت تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايطة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بناخ دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قعباق دول وشتيرز وشي صلوات اللي شن صلوات قاعد يخندول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملايك وهاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خليدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خن إن واشتجيش كي توديك الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقى وزخل ولد خندال جال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالك حالغ واكن خل ولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخل ولندال سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما قشر اللوح وزخل لا لا حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة يحملا تخونا ايه اصلوا مية ان خيتم يا ولندالك مسك جناخن بقوة يوخوا اولو غيرتش ولنا اي دنيا نا قيمة دينا حيخي داخية دينا باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا نا قيمة دينا اي حيخي او داخية دينا بلا
حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوله هو يرزم مجال دحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوا يله يا ربي وزنديله شدين أبو جهل سنة دين دوه هو يحكي نخيل بولس بولشناخن بقوا يوه يله أو اشتغل الدنيا إنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبليل وزخيل بولس خندال يا ربي وزسيله خيل ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخو ارخل ليل شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو توضح نتدكنا دنيا قيمة دينا تخوتها يل شو دوقه خير ندور شو دنيا قيمة دينا تولر ديح قيمة دينا اي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا ايتاح اشو رزق نتيحها حول كنا أشو رزقة أحتاحية قنت خونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايطة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول خونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بولشوك بسر بنا دو عن جواب لو ولا حوزك اللي ورسل يا حبيب محمد يا قعباق دول وشتير وشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولشو من حي أمتك ولستغن جواب لردوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنغت تميحر بالي غايغن يحسنغت تمحال غوي تعديل بالي غايغن يحسنغت تميحواش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة ديا يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد خزن سدوش دول خن إن واشتجيش كي توديك الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش أي عتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالي خالغ واكن خل ولش أي بايغمر حق ندوح لزر بالي بايبيا وزخ الله ولد سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ قال حقيل سنتبو وصبرن لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلي يرسلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلي نشعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميح إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وأولو غيستش ولناخ أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوله هو يرزم مجال دحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزنديله شدين أبو جهل سنة
دندو هو يحكي نخل بولش ناخن بقوا يوخ يلا او تخن الدنيا نا كان قيمه دنا حين قرق يحار شو التميل يا ربي وزيسيل خل ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش هو ندخل ارخل لي نقدك بيح سهبل دوقدك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح قال شنو ودوده نتذكر دنيا نا قيمه دنا تخوته قال شي دوقه خير ندور شو دنيا نا قيمه دنا تلرديح قيامة دين حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أسريت قناة إيها حول كنا أسريت قناة إحيا قناة خونا كامل واح أي حطونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول خونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوخ أمالك يا الأخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بولشوق بسر بناه دوعا نجوه فلوه لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير شي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد ندور شو من حي امه تغول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاي وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد كندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت قيل هي تميه حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوب دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدور خن إن وش لقيش كي توديك الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أحلى زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقا بقا وجه الله ولد خندال جال حقيقية مكمارش وسوياك زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزل بالي خالغ واكن غير ولش أي بيغمر حق ندوح لزل بالي بيبيا وجه الله ولد سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسوني ديغنا ما قشر اللوح وذكر لا لا حقيل سنتبو وصبرن لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيته تخوت يحملا تخونا ايه وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسكتنا خن بقوا يوخوا أولو غيرتش ولنا أي حدنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسع سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عطبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أشو حسيد أو شيء يلشنا دللك سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوا يلا يا ربي وزن ديلا شدين أبو جهل سنة دين دوه يحكي نخل بولس جناخن بقوا يوه يلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قرق يحار شوه التبيلة وزن ولد خندال يا ربي وزن خل ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش هو ندخل ارخل اللي نقدك نديح سهبل دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح
يلشن ودوده نتذكنا دنيا قيامة لنا تخوته يلش دوخ قيرين دول شوونه دنيا قيامة لنا تولار ديا قيامة لنا أي عطوة خاتم دول رزق دنيا شطحن كريه ماذا أيتها أشريت قنت إيها حول كنا أشريت قنت إحتاحية قنت هونا كاملوه أي حتونا دل رزق شايدنا دا قدوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول هونا هاقي القيتم دائما لوه توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة دينا تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا هندو عن نجوه فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قعباق دول وشتيرز وشي صلوات لنا شن صلوات قاعدين ندولش شو من هاي تغول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خليدا كنت هي تمية حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنغت تميحر بالي غايغن يحسنغت تمحال غويتا ديل بالي غايغن يحسنغت تميحوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انهي تنبيه توخ انهي تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خن إن واشتقيش كي خديق الاندية إلهي يا ربي إنهي تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي لح زام قانح يرق اي حلزر مبالا يخالغ واكن خل ولسولش اي بايغمر حق اندوح لزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وذكر قال حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن هي تمية ولندالك مسكتنا خن بقوى يوخوا أولو غيستش ولنا أي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تآرب ولش عدبت باخ ولش بسر من دين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلك سنة مسكتنا أخنا أرسلوا ولا مسكتنا أخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكي نخل برسولشنا أخن بقوى يوح يله أو اشتهن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن ولن خندال يا ربي وزسيله خل ولن خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ ارخل اللي شو نتك ديح سهبل شو توقدك ديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو توقده نتذكنا دنيا الناقيه متينا تخوته يل شو دوقه قير ندور شو وين دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين هاي عطوق خاص ندور رزق دنيا شو تخن كريه ماذا ايتها اشريت قنت ايها حول كنا أسريت قد احتاحية قنت هونا كاملوه أي حتونا دل رزق شايدنا دا قدوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون هونا هاقي القيتم دائما لوح توكلت على الله
توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوق بسر بنا هندو عن نجوه فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي شن صلواتي قاعد يخندولش دول شو من حي أمة تغول استغنى جوا فلور دوال جبرائيل ملاي وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني إيه لحوق وزك اللي ولد خندول. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خليدا كنت قطيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انهي تنبيح توخ انهي تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خن وش لقيشتي خديت الاندية. إلهي يا ربي إنهي تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين مسل بناه دوكا بوكا وزخ اللي ولد خندال دال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزل مبالا يخالغ واكن خل ولد ولش اي بايغمر حق ندوح لزل مبالا بايبيا وزخ اللي ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بشر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر لوح وتكلم لا لا حقيل سنتبو فلمبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلون ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شحيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخوا أولو غيرتش ولنا أي حدنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب ولش عطبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلك سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخن بقوا يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكي نخل بولس بولشناخن بقوا يوح يله أو اشتهر الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن خل يا ربي وزسيله خل ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحوا ندخل ارخلوا لي نقدك نديح سهبل توقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يلش دوقه خير ندول شوونه دنيا الناقيه متينا تولرديح قيامة دين حي عطوق خاص ندول رزق الدنيا نشوط خنكري ما دايته اشريت قنت ايها حول كنا أسريت قد أحيا جنت خونا كاملوه أي حتونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيت رزق بقى حرشنا وحاولنا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا هندو عن نجوه فلوه لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز وشي صلوات اللي شن صلواتي قاعد يخندول شو من حي امه تغول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندول. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قديه خلي داح كنت قطيه هي تمية ال حقي هي تم كمارش وسوي اخي اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبيه سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغت تمي حرق بالي غايغن يا سنغت تمي حالغا بيتا ديل بالي غايغن يا سنغت تمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إن هي تنبيه توخ إن هي تنبيه كانت صارنا إحدى خزن تدور دول خن إن وش تجيشتي خديق الاندية إلهي يا ربي إن هي تنبيه ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزل بالا يخالغ واكن خل ولد أي بيغمر حق ندوح لزل بالا بيبيا وذخ الله ولد يلسل لامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وذخ الله ولد قال حقيل سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خيتم نع خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شحيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مية ان خيتم ولن قالك مسك جناخ بقوى يوخوا ولو غيرتش ولن اي حدنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو ويرزم مقال دحونا قال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اتو حسيدو يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلح سدينح ابو جهل سنة دين دوخ ويوق يحكي نخل بولش ناخن بقوى يوخ يلح او اشتهن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة بدخل ولد خندال يا ربي وزيسيلو خل ولد خندال غيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي يلش نقدك نديح سهبل شن دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك غير ديح يلش نو دوقده نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يلش دوقه خير ندول شوونه دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندول رزق الدنيا نشوط خنكري ما دايته اشو رزق نتيحه حول كنا أسريت قد أحتاحيا قد تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا
بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بنا دعاء نجوا فلو لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز وشي صلوات اللي شن صلوات قاعد ندولش شو من حي امتي غول استغنى جوف الدعاء جبرائيل ملاك وهاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. قال احدى السبيت هم داش ونحو قديه خريده كنت قطيه هي تميه ال حقيقيه من كمارش وسوي اخي مسكين قراءه اي حقوق دي ميل قايكون مسار روحانيه اميل داقو شبيه سنخ مخابيه سنخ ساغاديه بالي غايغن يا سنغت تمي بالي غايغن يا سنغت تمي حلقه بتاعدل بالي غايغن يا سنغت تمي واش والدرجه ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عباده يا ربي صارخ إن هي تنبيه توخ إن هي تنبيه كان صار من إحدى خزن تدور خن إن وش لقيش كيت هدايا الإندية إلهي يا ربي إن هي تنبيه ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعين مسر بناه دوك بوكا وجه الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزل بالا خالق واكن غير ولتولش أي بيغمر حق ندوح لزل بالا بيبيه وذكر الله والله يرسل لامز نتقى شيء مار خابا نتقى شيء بشر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما قشر اللوح وذكر الله قال حقيل سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيته تخوى سيح ملاسه تخوى ايه وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقولا وغيفتش ولنا أي حدنيا الناقية مستينا حيخي ناحية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عطبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح هو ويرزم مجال دحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل بولس جناخ بقوى يوخ يله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن الولد يا ربي وزيسيلو خلا ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحو نتخ ارخل اللي يلش نقدك بيح سهبل شن تودك بيح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلش نو تودخ نتدكن دنيا الناقيه متينا تخوتا يلش دوق خير ندول شوونه دنيا الناقيه متينا تولرديح قيامة دين حي حتوق خاص ندول رزق دنيا نشط كريم هذا ايتاح اشريت قناه ايه حاول كنا أسريت قد أحيا كان تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرسنا وحاولوا تخونا حاجة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوه أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بناه دعاء نجوا فلو لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قباق
دول واشتيرز وشي صلوات اللي شن صلواتي قاعدين دولش من حي أمة تغول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاك وهاد وصاني محمد يقبع قايتني إيه حوق وجه الله ولد خندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. قال أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خليدا كنت قطيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات أي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنقت تميحر بالي غايغن يسنقت تمحالغة بيتعدل بالي غايغن يسنقت تميحوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنغية تنبيه توخ إنغية تنبيه خان صارنا إحدى خزن تدوش دول خن إنوش نجيشتي خدين الاندية إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وتعاني مسر بناه دوك بكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح لزر بالا بايبيا وزخ الله ولد يلسل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا مسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد قال حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلن إن خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شحيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه غسلو ميح إن خيتم يولن قالك مسك جناخي بقوى يوخوا أولو غيفتش ولناك أي دنيا الناقية مستينا حيخي ناحية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو صحية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب أولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو ويرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حسيدو الشي يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلا سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويق يحكينا خلا برسول جناخن بقوى يوخ ويلح أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيل عبد خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحونا تخ ارخل اللي يلش نقدك نديح سهبل شن دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلش نو دوقده نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يلش دوق خير ندول شوونه دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي حتوق خاص ندول رزق الدنيا نشط كريم هذا ايتاح اشريت قنت ايه حاول كنا أسريت قد أحتاهي جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باشا يغير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز وشي صلوات اللي شن صلواتي قاعدين دولش من حي أمة تغول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاك وهاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم قال أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خليدا كنت قطيه هي تمية حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي
ميل قيكون مسار روحانية أميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغت ميحر بالي غايغن يا سنغت محالغة ويتعدل بالي غايغن يا سنغت ميحواس والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ إنغية تنبيه توخ إنغية تنبيه خان صارنا إحدى خزن سدوش دول خن إنوش لقيشتي خديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولندل أهلا دل لزل ولاسنا لزل وتعاين بسر بناه دوقا بقا وزخ الله ولد خندل جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واكن خل ولد أي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخ الله ولد يلسل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد لا حقيقة سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن إن هي تمين نح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميئة إن هي تمين ولن دالك مسك جناخي بقوى يوخوا أولو غيرتش ولن ناخ أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن شدينا أتو حسيد ولش يلشن دلل سنة مسكي شناخنا أرسلوا ولا مسكي شناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلا شدين أبو جهل سنة دين دوخ يحكي نخيل بولش ناخن بقوى يوخ يلح أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيل وزن خيل بولش خندال يا ربي وزن سيلو خيل بولش خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دهو نتخ أرخل اللي شو نقدك بيح سهل شو تودك بيح دقر شو خيو ديح خير شو بالك لر ديح يال شنو ودوده نتدكنا دنيا الناقية متينا تخوتها يال شو دوقة خير دول شو وين دنيا الناقية متينا تولر ديح قيامة دينا أي عطوة خاتم دول رزق دنيا نشطحن كريم هذا أيتها أشو رزق نتإيحا حول كنا أسريت قد أحتاهي جن تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك الله والخندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير وش صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولش من حي أمة تغول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملايك وهاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغت محر بالي غايغن يا سنغت محالغة ويتعدل بالي غايغن يا سنغت محواس والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه خان صارنا احدى خزن سدوش دول خن إنوش لقيشتي خديق الاندية
إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهل دل لزر ولاسنا لزر وتعاين بسر بناه دقة بقى وزخل ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا خالق واكن خل ولد أي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخل ولد سلامز نتقى شيء مار قابا نتقى شيء بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخل قال حقيل سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحائق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم نعم خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميا ان خيتم ولن دالك مسك جناخ بقوة يوخوا اولو غيرتش ولنا اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او صحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تعارب اولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن شدينا اتو حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلا شدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل برس ناخن بقوى يوخ ويلح او اشتهن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيل خل ولد خندال يا ربي وزي سيلو خل ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهو ندخل ارخل اللي تشول نقدك نديح سهبل تشول دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يال شنو دوده نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يال شي دوقة قيل اندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيامة دين حياة عطوة خاصة دول رزق الدنيا نشوط خان كريم هذا ايتاح اسو رزق نتاحة حول كنا اسو رزق تحتاحية كانت تخونا كاملوح اي عطونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حياة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين نتخبوخ امالك جيل اخو هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بالجوغ بسر بناه دعاء نجوه فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد ندولش دولش من حي امتي غول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملايك وهاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريداح كنت قطيه هي تميه ال حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتمي حال بالي غايغن يحسين قتمي حال غويتا ديل بالي غايغن يحسين قتمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد خزن سدوش دول خلق إن وش لقيش كي خديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهل دل لزر ولاسنا لزر وتعاين بسر بناه دقة بقى وزخل ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالي خالق واكن خل ولد ولش اي بيغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وزخل ولد سلامز نتقى شيتا مار قابا نتقى شيتا
بصر بناخت مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وزغل لا حقيل سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تشعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوة يوخوا قلو غيستش ولناك اي دنيا النا قيمتنا حيخ داخيه دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا النا قيمتنا اي حيخ او داخيه دين بلا حبيب محمد حيلشني خلطة آرب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشني خالش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا هال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينا اتو حسيدو يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلا شدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل بولش ناخن بقوى يوخ ويلح او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزن ولن خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولن خندال غيال تشول غيال مسك تشول مسك غيال زعت ليش دهو نتخ ارخل اللي يلش نقدك نديح سهبل شن دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلش نو دوقده نتدكنا دنيا نا قيمتنا تخوتا يلش دوق خير ندول شوونه دنيا نا قيمتنا تولر ديح قيمتنا اي عطوق خاص ندول رزق دنيا نشط خن كريم هذا ايتح اش رزق نت ايه حاول كنا رزق احتاحية كانت تخونا كامل واح اي حتخونا دل رزق شايد ان دا قدوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاولنا تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا انا كان قيمة دينا تخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوخ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخ ندولش من حي أمتك والستغن جوف للدوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقيقة من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتمي حال بالي غايغن يحسين قتمي حال غوي تعدل بالي غايغن يحسين قتمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه خان صارنا احد خزن تدور خن إن وش نجيش كي خديق الاندية إلهي يا ربي إن هي تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقا بقا وزخ الله ولندال قال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قاني حيال شيء اعتار جبال بلي لح زام قاني حيال اي حلزر مبالا يخالغ واقن خيل ولسولش اي بايغ حق ندوح لزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سوري لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخت مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله لا حقيقية سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان هي تمية نك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تشعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه عطلو مية
إن خيتم يا ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقولوا قيفتش ولنا أي دنيا قيمتنا حيخ داخية دين باسع ساري دكتو إيمان دوتا دنيا قيمتنا أي حيخ أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باخ ولش بسر بندنا وشو محمد وين دنا وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يلح يا ربي وزن ديلا شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل لبرس بولشناخ بقوى يوخ ويلح أو اشتهر الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزن ولن خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولن خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو دوقده نتذكر الدنيا الناقيمة دينا تخوستا يل شو دوقه قيل ندور شو وين الدنيا الناقيمة دينا تولر ديح قيامة دينا اي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتايها حول كنا أشو رزق أخطاهية كانت تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولنا تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعدين خندول شو من حي أمة تغول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقيقة من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغوي تعدل بالي غايغن يحسنق التميح واسور درجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح كانت صارنا احدى خزن سدور خن إن واشتقيش كي خدين الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي لح زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واقن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناغة مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشل اللوح وزق اللوح لا حق خيالو سنتمو وصفلن بالا لين صابر لوح خيالونا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق الخيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن إن خيتم ينع خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه غزلو مياه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقولوا قيفتش ولناخ أي دنيا قيمة دينا حيخ داخية دينا باسع ساري دكتو إيمان دوتا دنيا قيمة دينا أي حيخ أو داخية دينا بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باخ ولش بسر بندنا وشو محمد وين دينا وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا
أبو جهل عيان سعينا أبو جهل تقوم بولن كدينا أتحن سيدول شيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا بولس جناخن بقوى يوخ يلا أو تخن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزن خلا بولس ديلا يا ربي وزن سيلو خلا بولس خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش هو ندخل ارخل لي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو دوقده نتذكر الدنيا ناقيمه تنا تخوتا يل شي دوق خير ندور شو وين الدنيا ناقيمه تنا تولر ديح قيامه تنا اي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط كريم هذا ايتا اشريت قناه ايه حاول كنا أسريت قد أحيا جنت خونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شديت عرزق بقى حرشنا وحاولنا خونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوك أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير اللي قايس بولشوك بصر بنا دعاء نجوا فلوة لحوزك اللي ونتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندل شو من حي امه تغول استغنى جوفلر الدوال جبرائيل ملاي وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي تندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خليدا كنت هي تميه حقيقة مكمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءات أي حقوبل دي أخمل قيكونش مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغوي تعدل بالي غايغن يحسنق التميح واسور درجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ إنغية تنبيح تخ إنغية تنبيح كانت صارنا إحدى خذن سدوش دول خن إن وش نجيشتي خدين الإندية إلهي يا ربي إنغية تنبيح ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقا بقا وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قاني حيال شيء اعتار جبال بلي لح زام قاني حيال أي حلزر مبالا يخالغ واقن خيل ولسولش أي بايغ مرا حق ندوح حلزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله لا حق خيال سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولناك اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او شاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب اولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حنسيد اولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلح شدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا برسبولشناخن بقوى يوخ ويلح او تخن الدنيا انا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزي خلا ولد خندال يا ربي وزي سيلو خلا ولد خندال
غيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ أرخل الليل شل نقدك ديح سهبل شل دوقدك ديح دقر شل قيو ديح خير شبالك غير ديح يل شنو دوقده نتدكنا دنيا الناقية متينا تخوستا يل شي دوقة قيل دول شوونه دنيا الناقية متينا تولر ديح قيامة دين حياة تخوق خاتم دول رزق دنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح أشو رزق نتإيحا حول كنا أشو رزق نتإحتاحيا كان تخونا كاملوح أيها تخونا دل رزق شايطة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا ناقان قيمة دين تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير قايس بولشوك بسر بنا عن جوا فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز واش شي صلوات اللي شي صلوات قاعد يخندل شو من حي امه تغول استغنى جوفلر الدوال جبرائيل ملاك وهاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خليدا كنت هي تميه حقيقة من كمارش وسويا مسكين قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنق التميح بالي غايغن يسنق التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يسنق التميح واسور درجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خلق إن واشتقيش كي خدين الإندية إلهي يا ربي قرغية تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي لح زام قانح يرق أي حلزر مبالا خالغ واكن خل ولسولش أي بايغ مرحق ندوح حلزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذكر لا حق خير سنتموش ولنبالا لين صابر لوح خيرنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلن ان خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تشعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه غطلو ميئة إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيستش ولناخ أي دنيا الناقية مستينا حيخي ناخية دين باسع ساري دكتو إيمان دوستاح دنيا الناقية مستينا أي حيخي أوش عخية دين بلح حبيب محمد يلشنخ لا تقارب أولش عدبت باوش ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحو ونال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينه أتو حنسيد أولشي يلشنا دللك سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يلح يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا برسول جناخ بقوى يوح يلح أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزن خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيل مسك حغيل زعت ليش دهو نتخ أرخل اللي نقدك ديح سهبل دوقدك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك غير ديح يلشن ودوده نتدكنا دنيا الناقية متينا تخوستا يلشي دوقة خير دول شوونه دنيا الناقية متينا تولر ديح قيامة دين حياة تخوق خاتم دول رزق دنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح أشو رزق نتإيحا حول كنا
رزق أحيا جن تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تهن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بنا عن جوا فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز واش شي صلوات اللي شي صلوات قاعد يخندل شو من حي امه تغول استغنت جوف الدوال جبرائيل ملاي وهاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقة تم كمارش وسويا مسكين قراءات أي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغ التميح بالي غايغن يسنغ التميح حالغ بيتا ديل بالي غايغن يسنغ التميح واش والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنغية تنبيح توخ إنغية تنبيح كانت صارنا إحدى خذن سدوش دول خنق إن واش تجيشتي خدين الإندية إلهي يا ربي إنغية تنبيح ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي لح زام قاني حيرك أي حلزر مبالا خالغ واكن خيل ولسولش أي بايغمر حق ندوح حلزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولندال يا لحق خيالو سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح خيالونا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يليني يرشلون إن خيتم ينح خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيليني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا إن خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولنا أي دنيا الناقية مستينا حيخي ناحية دين باسع سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو صحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينه أتو حسيد أولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا برس جناخن بقوى يوح يلح أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبعينا وزن خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دحوا ندخل ارخل لي نقدك نديح سهبل تودك نديح دقر شو خيو ديح خير شبالك غير ديح يال شنو تودح نتدكنا الدنيا الناقيه متينا تخوتا قال شي دوقه خير ندور شوونه الدنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامه دين حياه تخوق خاص دولار رزق الدنيا نشط خن كريم هذا يتاح اشريت قناه ايه حاول كنا أسريت قد أحيا جن تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيطان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تهن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به
بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله انهيتم يا والله وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوق بسر بنا دو عن جوا فلو لحوزك اللي والله يا حبيب محمد يا قباق دول واشتير وشي صلوات لنا شن صلوات قاعد يخندل شو من هاي امه تقول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاك وهذا وسن محمد يا قباق قايتني له حوق وجه الله والله خندل. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقة من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغ التميح بالي غايغن يسنغ التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يسنغ التميح واس والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها. يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح خان صارنا احد اخذ انتدورش دورش خنق إن واشتقيش كي خدين الندية. إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيال شيء عسار جبال بلي لح زام قاني حيال أي حلزر بالي خالغ واقن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح حلزر بالي بايبيا وزخ الله ولد سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخذ مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما بشر لوح وذكر يا لحقيل سندبوس والمبال اللي صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلون انخيتم يا خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيته تخوس يحملا تخونا اي وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسكتنا خن بقوى يوخ وقولوا جيستش ولنا أي دنيا النار قيمتنا حيخ داخية دين باس عسارين دكتو إيمان دوتاح دنيا النار قيمتنا أي حيخ أوش عخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب أولش عتبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حسيد أو شيء يلشنا دلل سنة مسكي تناخنا أرسلوا ولا مسكي تناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا برس تناخن بقوى يوخ يلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا وزن خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهو نتخ ارخل لي شو نقدك بيح سهبل شو توقدك بيح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو توقده نتذكر الدنيا الناقيه متينا تخوتها قال شي دوقه خير ندور شو وين الدنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح اشريت قناه ايه حاول كنا أسريت قد أحيا جن تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء إن ده قد واشتيت رزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تهن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. انهيتم يا ولا وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير قايس بولشوق بصر بنا عن جوا فلو ولا حوزك اللي ولتندال. يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز وشي صلوات لنا شن صلوات قد يخندول شو من هاي أمة تغول استغنى جوا فلو الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قباق قايتني لحوق وجه اللي ولتندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا أحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت قيهية تمية حقيقية تم كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تمية بالي غايغن يسنغت تمية حالغة ويتا ديل بالي غايغن يسنغت تمية واس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة دي. يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كان صارنا احد اخذ انتدور خنق إن واشتقيش كي توديق الاندية. إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوقة بقع وزخ الله ولندال. جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي لح زام قانح يرق أي حلزر مبالي خالغ واقن خل ولسولش أي بايغمر حق اندوها لزر مبالي بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقها شيتا مارخ قابا نتقها شيتا بصر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما بشر لوح وذكر يا لحق خير سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح خيرنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلون ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيتا تخوت يحملا تخونا اي وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقولوا غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي ناحية دين باسع سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أو صحية دين بلد حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيد ولشي يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلح سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا بولس بولشناخن بقوى يوح ويلح أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا وزن خلا بولس خندال يا ربي وزن سيلو خلا بولس خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ ارخل ليل شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو توضح نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا قال شي دوقه خير ندور شو ونه دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح اشريت قناه ايها حول كنا أسرزقة أحيا جنت خونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء إن ده قدوات شتيت عرزق بقى حرسنا وحاول خونا هذا القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تهن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا وقد يخشوا عن شوات هون
آمين باش هاي غير قايش بولشوق بسر بنا هندو عن جوا فلو ولا حوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز وشي صلوات اللي شن صلوات قاعد يخندول شو من هاي أمة تقول استغنى جوا فلو الدوال جبرائيل ملاك وهذا وصل محمد يا قباق قايتني إيه لحوق وجه اللي ورسندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قيهية تمية آل حقيقية تم كمارش وسوياق اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغ التميح بالي غايغن يسنغ التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يسنغ التميح واس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه خان صارنا احد خزن تدور خن ان واشتقيش كي خدين الاندية الهي يا ربي انغية تنبيه ولندال احلى زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالي خالغ واكن خل ولسولش اي باي غمر حق ندو حلزر بالي بايبيا وذخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مار خابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذخ الله جال حقيقية سنتبوش ولنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلي يرسلن انخي تمين تغيل اللي تمسك لي حاجه دائما اي حيلي نشعيته تخوس يحمل تخونا اي اوصلوا ميه انخي تمين ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ ولو غيرتش ولنا اي دنيا الناقيه متينا حيخ داهيه دين با صارين دك ايمان دوتا دنيا الناقيه متينا اي حيخ او صاحيه دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو يرزم مجال دحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن شدينه اتو حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزندله شدين ابو جهل سنه دين دوخ ويحكي نخيل بولس بولشناخ بقوى يوخ يلا او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا وذخل ولد خندال يا ربي وذسيله خل ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخو ارخل ليل شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو دوقدك نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتها يل شو دوقة قيل ندور شوونه دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاصن دول رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإيحا حول كنا أشو رزق تحتاحية قن تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دين تخبوخ أمالك يا الأخ هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دو عن شوات شون آمين باش هاي غير قايش بولشوق بسر بناه دو عن جوا فلو ولا حوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز وشي صلوات اللي شن صلوات قاعد يخندول شو من هاي أمة تقول استغنى جوا فلو الدوال جبرائيل ملاك وهذا وصل محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم
يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريدا كنت قيهية تمية قال حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تمية بالي غايغن يسنغت تمية حالغة بيتا ديل بالي غايغن يسنغت تمية واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كان صارنا احد خزن سدوش دول خن إن وش لجيشتي توديك الاندية إلهي يا ربي انغية تنبيه ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا ودخل ولندال جال حقيقية مكمارش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالي خالغ واكن خل ولش اي بايغمر حق ندو لزر بالي بايبيا ودخل ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت ونسون ديغنا ما قشر لوح ودخل قال حقيل سنتبو فلنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه ان خيتم يا ولندالك مسك جناخي بقوى يوخوا اولو غيرتش ولنا اي دنيا الناقية متينا حيخي داخية ديني باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية متينا اي حيخي اوش داخية ديني بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باوش ولش بسر من ديني وشو محمد وين ديني وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دين دوخ يحكي نخل بولش بولشناخن بقوى يوخ يله او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قرقح يحار شوه التبينة وزن ولن خندال يا ربي وزسيله خل ولن خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخو ارخل ليل شو نقدك كنديح سهبل شو توقدك كنديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو توضح نتدكنا دنيا نا قيمتنا تخوتا يل شو دوقه خير ندول شوونه دنيا نا قيمتنا تولرديح قيمتنا اي عطوق خاص ندول رزق الدنيا نشوط خنكري ما دايتح اشو رزق نتيحه حول كنا أسرز قد أحيا جن تخونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرسنا وحاولون تخونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوه أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا دو عن شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه دو عن جواب لولا لحوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير شي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد ندول شو من حي امتي غول استغن جوف الدوال جبرائيل ملايك وحاد وصل محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريدا كنت قيهية تمية قال حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميح بالي غايغن يسنغت تميح حالغة بيتا ديل بالي غايغن يسنغت تميح واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة
يا ربي صارخ إنغية تنبيه توخ إنغية تنبيه خان صار من إحدى خزن تدور دول خن إن وش تجيش كي توديك الإندية إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعاني بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالك حلقة واكن خل ولتولش أي بيغمر حق ندو حلزر بالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وزخ الله قال حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلي يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلي نشعيته تخوش يحملا تخونا اي وصلوا ميه ان خيتم يا ولندالك مسكتنا خي بقوا يوخوا ولا غيرتش ولنا اي دنيا الناقيه متينا حيخي داخيه دين با صارين دك ايمان دوتا دنيا الناقيه متينا اي حيخي او داخيه دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله بو بير خيران عامجر لزنا حوله هو يرزم ما قال دحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسكتنا انا ارسل ولا مسكتنا اخي بقوا يله يا ربي وزندله سدين ابو جهل سنه دندو هو يحكي نخل بولس بولشناخي بقوا يوخو يلا او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قرقح يحار شوه التبريل وزي خل ولد خندال يا ربي وزي سيلو خل ولد خندال خو غيالي شو الغيالي مسك شو المسك حغيالي زعت ليش دهو ندخل ارخلوا لي شو نقدك نديح سهبول شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك غير ديح قال شنو ودوده نتذكر دنيا نا قيمة دينا تخوتها قال شي دوخ قيل ندور شو دنيا نا قيمة دينا تولار ديح قيامة دين حي عطوق خاتم دول رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإحا حول كنا أشو رزق نتإحا جن تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوخ أمالك يا الأخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوق بسر بناه دوعا نجوه فلوه لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير شي صلوات اللي نتشين صلوات قاعدين ندولش دول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاي وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد كندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياك اشتغمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احدى خزن تدور خن إن وش تجيش كي توديك الإندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعاني بسر بناه دوك بوكا وزي خل ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالك حالغ واكن خل ولد أي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا
وذخل والله سلام از نتقا شيتا مار قابا نتقا شيتا بشر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذخل لا لا حقيل سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيتا تخوة يحملا تخونا ايوصلوا ميئة إن خيتم يا ولندالك مسك جناخ بقوى يوخوا أولو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عطبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر لزنا حوالح وهو يرزم مجال دحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء الشيء ندلل سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوه هو يحكي نخل بولس بولشناخن بقوى يوه يله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيله وزن بولس ديله يا ربي وزسيله خله ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخو ارخلوا لي شو ندك نديح سهبل شو تودك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو تودح نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يل شو دوخ خير ندور شو وين دنيا الناقيه متينا تولرديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خنكري ما دايته اشو رزق نتيحها حول كنا أسريت قد أحتاحيا قد تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايت النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بناه دو عن نجوح فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قباق دول وشتيرز لشي صلوات اللي شن صلوات قاعدين ندولش شو من حي امتي غول استغن توفر الدوال جبرائيل ملاك وحد وصل محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خلي داخ كنت قيم هي تميه ال حقيقة من كمارش وسويا اشتمسكن قراءة اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنغت تميحر بالي غايغن يحسنغت تمحال غويتا ديل بالي غايغن يحسنغت تميحوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه خان صارنا احد اخذ انتدوش دول خن إن واشتقيش كي خديق الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك أي حلزر مبالا يخالغ واكن خل ولد أي بايغمر حق ندوح لزر مبالا بايبيا وزخ الله ولد سلام نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وزخ لا لا حقيل سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني
تخيل اللي تخمسك اللي حاجة دائما أي حي اللي نشعيته تخوة سيح ملاسة تخوة إيه أصلو مية إن خيا تمية ولندالك مسك تناخي بقوة يوخوا أولو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش أتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد ويندين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حسيد أولش يلشنا دللك سنة مسكي تناخنا أرسلوا ولا مسكي تناخن بقوة يلح يا ربي وزن ديلح سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخل بولس بولشناخن بقوة يوخ ويلح أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزخل ولد خندال يا ربي وزسيلو خل ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهو ندخل ارخلوا لي تشول نتك نديح سهبل تشول دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يل شنو دوقده نتذكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتها يل دوقه خير ندور شوونه دنيا نا قيمة دينا تولرديح قيامة دين حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خنكرة ما دا يتاح أشو رزق نتإحا حول كنا أشو رزق تحتحيا كنت خونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول كنتونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين نتخبوخ أمالك يال أخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا هندو عن نجوه فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلواتي قاعدين ندولش دولشو من حي أمة تغول استغنى جوفلو الدوال جبرائيل ملايك وحاد وساني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيب هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءة اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة ديا يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خلق وش لقيشتي خديك الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزل بالي حالغ واقن خل ولد ولش اي بيغمر حق ندوح لزل بالي بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد لا لا خير سنتبو فلنبال لين صابر لوح خيرنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق الخيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرشلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسة تخوانا ايه اصلو مية ان خيتم يا ولندالك مسك تناخي بقوة يوخوا اولو غيفتش ولناخ اي دنيا نا قيمة دينا حيخي داخية دينا باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا نا قيمة دينا اي حيخي او داخية دينا بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب اولش
عتبة باخ والش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر لزنا حوالح هو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلك سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخن بقوا يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوه هو يحكي نخل بولش ناخن بقوا يوه يله أو اشتهر الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شو هو التبيله وزن خندال يا ربي وزسيله خله ولد خندال خغيل تشول غيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخ ارخلوا لي نقدك نديح سهبل تودك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يلش دوقه خير ندول شوونه دنيا الناقيه متينا تولرديح قيامة دين حياة تخوق خاص ندول رزق دنيا نشط خنكري ماذا ايتاح اشو رزق نتيحها حول كنا أسريت قد أحيا جن تخونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيء النداء قد واشتيت رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاجة القيتم دائما لوه توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا هندو عن نجوه فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قباق دول وشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلواتي قاعدين ندولش شو من حي أمة تغول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملايك وحاد وساني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خلي داح كنت قطير هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءة أي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغة بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنهي تنبيح توخ إنهي تنبيح كانت صارنا إحدى خزن تدوش دول خن إن واش تجيشتي خديك الاندية إلهي يا ربي إنهي تنبيح ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعاين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكمارش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزل بالي حالغ واكن خل ولد ولد أي بيغمر حق ندوح لزل بالي بيبيا وزخ الله ولد سل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد لا لا حقيقة سنتبه وصبرنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرشلن إن خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شحيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميح إن خيتم يولن دالك مسك جناخي بقوى يوخوا أولو غيفتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تآرب ولش عتبة باخ ولش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر لزنا حوالح هو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلك سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة
دندوه ويحكي خلا بولش ناخن بقوى يوخ ويلا أو اشتهن الدنيا نا كان قيمة لنا حين قريح يحار شو هو التبيين عبد خلا ولد خندال يا ربي وزسيل خلا ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهو نتخ أرخل اللي شو نقدك نديح سهل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو دوقده نتدكنا الدنيا نا قيمة لنا تخوتها يل شو دوقة قيل ندور شو وانا الدنيا نا قيمة لنا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاتم دولار رزق الدنيا نشوط هنكري ماذا ايتاح اسو رزق نت ايها حول كنا اسو رزق احتاحية كانت خونا كاملوح اي حطونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين نتخبوخ امالك جيل اخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعدين ندولش شو من حي أمة تغول استغنى جوف للدعاء جبرائيل الملايك وهاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءة اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واق سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة دية يا ربي صارخ انهي تنبيه توخ انهي تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خن إن وش لقيشتي خديق الاندية إلهي يا ربي إنهي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بكا وجه الله ولندال جال حقيقية مكمارش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزل بالا يخالغ واقن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح لزل بالا بايبيا وجه الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بصر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وذكر قال حقيل سنتبو وصفلنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرشلن إن خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميح إن خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيستش ولناخ أي دنيا الناقية مستينا حيخي ناحية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عطبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح هو ويرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيدة الشيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلح سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكي نخل بولس جناخن بقوى يوح ويلح أو اشتهن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شو هو التبيين عبد خل ولد خندال يا ربي وزسيلو خل ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهو نتخ أرخل اللي شو نقدك نديح سهل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح
يلشن ودوده نتذكر دنيا قيمة أن تخوته يلش دوخ قيرين دول شوونه دنيا قيمة أن تولار ديا قيمة دين حي عطوق خاتم دول رزق دنيا شطحن كريم ماذا أيتها أشريت قنت إيها حول كنا أشريت قد أحتاهي جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء أن دا قد واشتيتا رزق بقى حرشنا وحول تخونا حاق القيتم دائما لوا توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوخ بسر بنا دعاء نجوه فلوة لحوزك الله والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات يقعديخ ندولش دولشو من حي أمة تغول استغنى جوافل الدعاء جبرائيل الملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله والتندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خلي داح كنت قطيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءات أي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنقت تميحر بالي غايغن يسنقت تمحالغة بيتعدل بالي غايغن يسنقت تميحوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ إنهية تنبيه توخ إنهية تنبيه خان صارنا إحدى خزن سدوش دول خن إن وشتقيش كيت هديت الاندية إلهي يا ربي إنهية تنبيه ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وتعاين مسر بناه دوك بكا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح لزر بالا بايبيا وزخ الله ولندال سن لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله قال حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرشلن إن خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولناخ أي دنيا الناقية متينا حيخي ناحية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو صحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تآرب أولش عطبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو ويرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حسيدة وشي يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي خلا برسول جناخن بقوى يوخ يلا أو تخن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيل وزن خلا ولن خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولن خندال غيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهو ندخل ارخل اللي نقدك نديح سهبل تودك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتذكر دنيا الناقية متينا تخوته يلش دوق قير دول شوونه دنيا الناقية متينا تولرديح قيامة دين حي عطوق خاتم دول رزق دنيا شطحن كريم ماذا ايتاح اشو رزق نتاحا حول كنا أشو رزق تحتاهي جن تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء أن دا قد واشتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوا توكلت على الله
توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوك أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولجوغ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير وشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد ندولش دولش من حي امتي غول استغنى جوف الدعاء جبرائيل ملايك وهاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد كندال. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت قضيه هي تميه ال حقي هي تم كمارش وسويا مسكين قراءات اي حقوب دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبيه سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغت تميح بالي غايغن يا سنغت تميح حالغا ويتعدل بالي غايغن يا سنغت تميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها. يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه خان صار من احد خزن تدور خن إن واش لقيش كي خديت الاندية. إلهي يا ربي انغية تنبيه ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعاين بسر بناه دوقا بقا وجه الله ولد خندال. جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالا خالغ واكن خل ولسولش اي بايغمر حق ندو لزر بالا بايبيا وجه الله ولد سلامز نتقا شيتا مار قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر لوح وجه الله. قال حقيل سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح. يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان هي تمين نح خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني تشعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميه ان هي تمين ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقولوا غيرتش ولنا اي دنيا النار قيمتنا حيخي داخيه دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا النار قيمتنا اي حيخي او صاحيه دين بلا. حبيب محمد يلشنخ لا تعارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله بو بير خيران عامجر لزنا حوله هو يرزم مجال دحونا قال ابو جهل عيان سعين ابو جهل توم بولن شدينا اش حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسكتنا انا ارسل ولا مسكتنا اخي بقوى يله. يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنه دين دوخ يحكي نخيل بولش ناخي بقوى يوخ يلا او تخن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شو هو التبيل خيل ولد خندال يا ربي ودي سيلو خيل ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهو ندخل ارخل اللي يلش نقدك بيح سهبل تودك بيح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتدكنه دنيا نا قيمة دينا تخوتها يلش دوقة خير اندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تلرديح قيامة دين حياة عطوة خاصة دول رزق الدنيا نشطحن كريم هذا ايتاح اسو رزق نتاحة حول كنا اسو رزق تحتاحية كانت تخونا كامل واح اي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حياة القيتم دائما لواح. توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوخ امالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك الله والفندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخ ندولش دولش من حي أمة تغول استغنى جوف للدعاء جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله والفندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. قال أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريداح كنت قطيه هي تمية قال حقي هي تم كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنغ تمي بالي غايغن يحسنغ تمي حالغ ويتا ديل بالي غايغن يحسنغ تمي حواس والدرجة ملكي حلق واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا. يا ربي صارخ إن هي تنبيه توخ إن هي تنبيه خان صار من إحدى خزن تدور دول خن إن وش نجيش كي خدين الاندية. إلهي يا ربي إن هي تنبيه ولندال أهل دل لزل ولاسنا لزل وتعاين مسر بناه دوك بوكا وجه الله ولتخندال جال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا خالق واكن خل ولسولش أي بيغمر حق دعاء لزر بالا بيبيا وجه الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وجه الله قال حقيل سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح. يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم نعم خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميا ان خيتم ولن دالك مسك جناخ بقوة يوخ وقلو غيفتش ولنا اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او صاحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب اولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اتو حسيدو يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلح شدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخل برسول جناخن بقوى يوخ ويلح او اشتغل الدنيا انا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبعيل وزن خندال يا ربي وزن سيلو خل ولن خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دهو نتخ ارخل اللي شو نقدك نديح سهل شو توقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يال شنو توقده نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا قال شي دوقه قيل ندور شو وين دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتاح حول كنا اشو رزق تحتاهي كانت خونا كامل واح اي حتخونا دل رزق شيطان نداقه دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة دينا تخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا
بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوا فلوه لحوزك اللي والتندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد دولش من حي أمتك والستجن جوف الدعاء جبرائيل الملاك وهذا وصل محمد يا قعباق قايتني إيه لحوق وجه اللي والتندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قطيه هي تمية آل حقي هي تم كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا ويتعدل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها. يا ربي صارخ إن هي تنبيه تخ إن هي تنبيه كانت صارنا إحدى خزن تدور خن إن وش نجيش كي خديق الاندية. إلهي يا ربي إن هي تنبيه ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وتعاين بسر بناه دوك بوكا وجه الله ولتندال. قال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيل شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك أي حلزر بالي خالق واكن خل ولسولش أي بيغمر حق دعاء لزر بالي بيبيه وذي خلي والله ده سلامز نتقى شيء مار خابا نتقى شيء بشر بناخذ مجلس يهوت وانسون ديغ أنا ما بشر اللوح وذي قال حقيقة سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر ده حياة القيتم لوح. يا ربي هلش أي عطوانا يلني يرسلن إن هي تمين نك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما أي حيلني شعيته تخوة سيح ملاسة تخوة إيه وصلوا مية إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوة يوخ وقولا وقيستش ولناك أي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو ساخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يلح يا ربي وزن ديلح شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل بولش ناخن بقوى يوخ ويلح أو اشتهر الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزن ولن خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولن خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دهو نتخو ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يال شنو دوقده نتذكر دنيا الناقيه متينا تخوته قال شي دوقه خير ندور شو وين دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دينا اي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتاح حول كنا أسرزق تحتاحية كانت تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شايد أن داقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بناه دعاء نجوا فلوه لحوزك اللي والتندال. يا حبيب محمد يا قعباق
دول واشتيرز لشي صلوات اللي شن صلوات قاعد دولش من حي أمة تغول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاي وحاد وصاني محمد يقبع قايتني لحوق وجه الله تندل. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. قال أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خليدا كنت قطيه هي تمية حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنغ التميح بالي غايغن يحسنغ التميح حالغ ويتا ديل بالي غايغن يحسنغ التميح واش ودرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد خزن تدورش دولش خن إن وش نجيش كي خديت الاندية إلهي يا ربي إن هي تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقى وجه الله ولتخندال قال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيال شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيال أي حلزر بالا يخالغ واكن خيل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وجه الله ولندال سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناغة مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزغل قال حقيل سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه غسلو مية إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو قيفتش ولناك أي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو ساخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب ولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيدة الشيء يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يلح يا ربي وزن ديلح شدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا برسول جناخ بقوى يوح ويلح أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبعيلة وزن ولن خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولن خندال غيال شو الغيال مسك شو المسك حغيال زعت ليش دهو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك غير ديح يال شنو دوقده نتدكنا دنيا ناقيه متينا تخوتا يال شي دوقه قيل ندور شو وين دنيا ناقيه متينا تولار ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتيحه حول كنا رزق احتاحية كانت تخونا كامل واح اي حتخونا دل رزق شايد ان دا قدوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا انها كان قيمة دينا تخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير قايس بالشوق بسر بناه دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندلش دولش من حي أمة تغول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاي وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني لحوق وجه الله والتندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم قال أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خليدا كنت قطيه هي تمية حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي
ميل قيكونش مسار روحانية أميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغتم يا بالي غايغن يا سنغتم حلقة ويتعدل بالي غايغن يا سنغتم يا واس ودرجة ملك يا حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ إنغية تنبيه تخ إنغية تنبيه خان صارنا إحدى خزن تدور خن إن وش تجيشتي خدين الإندية إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولندل أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقع وزخ الله ولد خندل قال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك أي حلزر بالا خالق واقن خل ولسولش أي بايغ مرة حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخ الله ولد يلسل لامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد قال حق خيالو سندموش ولنبالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن إن هي تمين نعم خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوان سيح ملاسا تخوانا اي غسلو ميا إن هي تمين ولن قالك مسك تناخي بقوى يوخوا ولو قيفتش ولنا اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او ساخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باخ ولش بسر بندنا وشو محمد ويندنا وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حويله هو يرزم مجال دحونا هال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حنسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل برسول شناخين بقوة يوخ ويلا او اشتغل الدنيا انا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وذي ولد خندال يا ربي وذي سيلو خيل ولد خندال خغيل شو الغيل مسك شو المسك حغيل زعت ليش دهو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو دوقده نتذكر الدنيا انا قيمة دينا تخوتها يل شي دوقة قيل اندول شوونه الدنيا انا قيمة دينا تخلر ديح قيامة دين حياة حتوقع خاتم دول رزق الدنيا نشوط خين كريم ماذا ايتاح اسو رزق نتاحة حول كنت اسو رزق نتاحية كنت تخونا كاملوح اي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حياة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا انا كان قيمة دين تخبوخ امالك يا الاخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بناه دعاء نجوه فلوة لحوزك اللي ونتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز واش صلوات اللي نتشين صلوات قاعد دول شو من حي امتي غول استغنى جوف الدعاء جبرائيل ملاي وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خليدا كنت هي تميه حقيقية مكماش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغتم يا بالي غايغن يا سنغتم حلقة ويتعدل بالي غايغن يا سنغتم يا واس ودرجة ملك يا حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيه تخ انغية تنبيه كانت صارنا احدى خزن تدور خن إن وش تجيش خدين الإندية
إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقع وزخل ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرق أي حلزر بالا خالق واقن خل ولسولش أي بايغ مرة حق ندوح حلزر بالا بايبيا وزخل ولد سلامز نتقى شيء مارخ قابا نتقى شيء بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخل لا حقيقة سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلون إن خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا إن خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا أولو غيفتش ولناخ أي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسع ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب أولش عدبت باوش ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينه أتو حنسيد أولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا برسول جناخن بقوى يوخ يله أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبعيلة وزن ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو تودك نديح دقر شو خيو ديح خير شبالك غير ديح يل شنو تودح نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا قال شي دوقه خير ندور شو دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حياة تخوك خاتم دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتيحة حول كنا اشو رزق احتاحية كانت تخونا كامل واح اي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا انها كان قيمة دين تخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه عن جواب لولا لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش دير واش شي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندول شو من حي امه تغول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خليدا كنت هي تميه حقيقة مكمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغ التميح بالي غايغن يسنغ التميح حالغ ويتا ديل بالي غايغن يسنغ التميح واس والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح خان صارنا احد خذن سدوش دول خن إن واشتقيش كي خدين الإندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقع وزخل ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي لح زام قاني حيرك أي حلزر مبالا خالق واقن خل ولسولش أي بايغ مرة حق ندوح حلزر مبالا بايبيا وزخل ولندال سلامز نتقى شيء مارخ قابا نتقى شيء بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخل
لا لا خيالو سنتبوش ولن بالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرشلن ان خيتم ينع خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولن اي دنيا النا قيمتنا حيخي داخيه دين باسا صار دكتو ايمان دوتا دنيا النا قيمتنا اي حيخي او داخيه دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باف ولش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشنخ الش اتو عبد الله بو بير خيران عامجر لزنا حوله هو يرزم ما قال دحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينا اتو حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنه دين دوخ ويحكينا خلا برس جناخ بقوى يوخ يله او اشتهر الدنيا نا كان قيمه دينا حين قريح يحار شو هو التبيله خلا ولد خندال يا ربي وزسيله خلا ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحو نتخ ارخل اللي نقدك نديح سهبل تودك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك غير ديح يلشن ودوده نتذكنا دنيا نا قيمتنا تخوتا قالش دوقه خير ندور شوونه دنيا نا قيمتنا تولر ديح قيمتنا حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشط خن كريم هذا ايتاح اشريت قناه ايها حول كنا اشريت قد احيا كانت خونا كامل واح اي حتخونا دل رزق شيطان داقه دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمتي ان تخبوخ امالك يا الاخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات هون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دوعا جوا فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قباق دول وشتير وشي صلوات لنا شن صلوات قاعد ندول شو من حي امه تغول استغن توفر الدوال جبرائيل ملاي وهذا وسن محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللول تندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقة من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتمي حرق بالي غايغن يحسين قتمي حالغة بيتا ديل بالي غايغن يحسين قتمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيه تخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدورش دول خنق إن واشتقيش كي توديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقع وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي يلا زام قانح يرق أي حلزر مبالا يخالغ واقن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح حلزر مبالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقى شيطا مارخ قابا نتقى شيطا بسر بناخت مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ لا لا خيال سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرشلن ان خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولنا
أي دنيا قيمة دينا حيخي داخية دينا باسع سارين دكتو إيمان دوتا دنيا قيمة دينا أي حيخي أو داخية دينا بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب أولش أتبت باخ ولش بسر من دينا وشو محمد وين دينا وشو مور ملتا ويتشنخ ألش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو يرزم مجال دحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيد أولش يلشنا دلل سنة مسكي تناخنا أرسلوا ولا مسكي تناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلا سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا بولش ناخن بقوى يوخ يلح أو تخن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا خلا بولش ديلا يا ربي وزسيلو خلا ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخ ارخل لي شو نقدك نديح سهبل شو تودك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو تودح نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا قال شي دوقه خير ندور شو دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيمة دينا حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح اشريت قناه ايه حاول كنا أسريت قد أحيا جن تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء النداء قد واشتيت رزق بقى حرسنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تهن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بالشوق بسر بنا عن جوا فلوة لحوزك اللي ورسل يا حبيب محمد يا قباق دول واشتير وشي صلوات لنا شن صلوات قاعد يخندل شو من حي امه تغول استغن توفر الدوال جبرائيل ملاك وهاد وسن محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندل اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتم يحر بالي غايغن يحسين قتم حالغة بيتعدل بالي غايغن يحسين قتم يحواس والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيه تخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدورش دولش خن إن واشتقيش كي خدين الإندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيال شيء اعتار جبال بلي لح زام قاني حيال أي حلزر بالي خالغ واقن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح حلزر بالي بايبيا وزخ الله ولد سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما بشر لوح يا لحقيل سنتبوش والمبال اللي صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني تشعيتا تخوت يحملا تخونا اي اوصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقولوا غيرتش ولنا أي دنيا نا قيمة دينا حيخي داخية دينا باسع سارين دكتو إيمان دوتا دنيا نا قيمة دينا أي حيخي أو داخية دينا بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب أولش أتبت باخ ولش بسر من دينا وشو محمد وين دينا وشو مور ملتا ويتشنخ ألش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو يرزم مجال دحونا
أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أشو حنسيد أول شيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوا يلا يا ربي وزن ديلا شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا برسول جناخن بقوا يوخ يلا أو تخن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شو هو التبيلا وزن خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيال شو الغيال مسك شو المسك حغيال زعت ليش هو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك غير ديح قال شنو توضح نتذكر الدنيا الناقيه متينا تخوتها قال شي دوقه خير ندور شو هو الدنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حياة تواجه خاص دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإيها حول كنا أشو رزق تحتاحية كانت تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيطان نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دين تخبوخ أمالك يا أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات هون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ونتندال يا حبيب محمد يا كعباق دول وشتير وشي صلوات اللي شن صلوات قاعد ندول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وهاد وسن محمد يا كعباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد كندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة ديا يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدورش دورش خنق إن واشتقيش كي توديق الاندية إلهي يا ربي إنغي يتمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولندال جال حقيقي يتم كماش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالك حالغ واكن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح حلزر بالك بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما بشر لوح لا حق خير سنتبو فلمبال لين صابر لوح خيرنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق الخيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلون ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيتا تخوت يحملا تخونا اي اوصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي ناحية دين باسع سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أو صحية دين بلد حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باوخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حنسيد ولشي يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا برسول جناخن بقوى يوخ يلا أو تخن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلا وزن خلا ولن خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولن خندال
غيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ خلو ليل شل نقدك ديح سهبل شل دوقدك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوده نتدكنا دنيا الناقيمة أن تخوتها يل شي دوقة خير دول شوونه دنيا الناقيمة أن تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاتم دول رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإيحا حول كنا أشو رزق تحتاحية كانت تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيطان نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قعباق دول وشتيرز وشي صلوات اللي شن صلوات قاعد يخندول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملايك وهاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه حوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خليدا كنت قضيه تميه ال حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح خان صارنا احد اخذ انتدور خن إن وش تجيشتي خديك الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقى وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالك حالغ واقن خل ولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخ الله ولد سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما بشر لوح وذكر لا لا حقيل سنتبوش بالمبال اللي صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيته تخوت يحمل تخونا ايه وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخوا أولو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تآرب ولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حسيد والشي يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا برس جناخ بقوى يوخ يله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ خلو ليل شل نقدك ديح سهبل شل دوقدك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوده نتدكنا دنيا الناقية متينا تخوتها يل شي دوقة خير دول شوونه دنيا الناقية متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاتم دول رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإيحا حول كنا
رزق أحيا جن تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيت رزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذا القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات شون آمين باش هاي غير قايش بالجوق بصر بنا دو عن جوا فلو ولا حوزك اللي ورد يا حبيب محمد يا قباق دول واشتير وشي صلوات اللي شن صلوات قاعد يخندل شو من حي امتي غول استغنى جوا فلو الدوال جبرائيل ملايك وهاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ورد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريدا كنت قيهية تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميح بالي غايغن يسنغت تميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يسنغت تميح واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احد خزن سدوش دول خن إن وش لجيشتي توديك الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش أي عتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزل بالي خالغ واكن خل ولتولش أي بايغمر حق ندوح لزل بالي بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بصر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر لوح وتكلم لا لا حقيل سنتبو فلمبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرشلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيتا تخوا سيح ملاسا تخوانا اي وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وأولو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر من دين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أصح سيدر شيء يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوه يحكي نخل بولس بولشناخ بقوى يوه يله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيله وزن خل ولن خندال يا ربي وزن سيلو خل ولن خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ ارخل اللي شو نقدك بيح سهبل شو توقدك بيح دقر شو خيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو توضح نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا قال شي دوقه خير ندور شو ونه دنيا الناقيه متينا تلرديح قيامتين اي عطوق خاص ندور رزق دنيا شو تنكري ما دايته اش رزق نتيحه حول كنا أسرزقت أحيا جن تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيت رزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذا القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بولشوق بسر بنا دو عن جواب لو ولا حوزك اللي ورسندال. يا حبيب محمد يا قباق دول واش دير شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد يخندل شو من حي امه تغول استغنى جواب الدوال جبرائيل ملاك وهاد وسن محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ورسندال. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خليدا كنت قيهية تمية آل حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تمي حرق بالي غايغن يسنغت تمي حالغة ويتعدل بالي غايغن يسنغت تمي حوات والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنهي تنبيه توخ إنهي تنبيه خان صارنا إحدى خزن تدوش دول خن إن وش لقيشتي توديق الاندية. إلهي يا ربي إنهي تنبيه ولندال أحلى زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقا بقا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي لح زام قانح يرق أي حلزر بالي خالغ واكن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح لزر بالي بايبيا وذك اللي والله ده سلامة نتقى شيء مارخ قابا نتقى شيء بشر بناخ مجلس يهوت وانسون ديغ أنا ما بشر لوح وذك اللي والله لا لا حقيقة سنتبو وصلهم بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش أي حطوانا يلي يرسلون إن خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما أي حي اللي نشعيته تخوة سيح ملاسة تخوة إيه وصلوا مية إن خيتم يا ولن دالك مسك جناخ بقوة يوخ وأولا وغيرتش ولن أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب أولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد ويندين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد أولش يلشنا دللك سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوة يلح يا ربي وزن ديلح شدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكي نخل بولس بولشناخن بقوة يوح ويلح أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزي خل ولن خندال يا ربي وزي سيلو خل ولن خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دحونا تخو ارخلوا لي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يال شنو دودا نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يال شي دوقه قيل ندور شو ونا دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيمة دينا اي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خنكري ما دايته اش رزق نتيحه حول كنا أسريت قد أحتاحية قد تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوخ أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات شون آمين باش هاي غير لقايش بولشوق بسر بنا هندو عن نجوه فلوه لحوزك اللي ورسندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز وشي صلوات اللي شن صلوات قاعدين ندولش شو من هاي أمتي ورستك نجوه فلور دوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني إيه لحوق وجهك اللي ورسندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قطيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تمي حرق بالي غايغن يسنغت تمي حالغة ويتعدل بالي غايغن يسنغت تمي حواس والدرجة ملك يحلق واقف سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارت احد اخذ انتدوش دول خن انوش لقيشتية خديق الاندية. الهي يا ربي انغية تنبيه ولندال احلى زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وجه الله ولندال. جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالي حالغ واكن غير ولتولش اي بايغمر حق ندوح لزر بالي بايبيا وذك اللي والله ده سلامة نتقى شيء مار خابا نتقى شيء بشر بناخذ مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما بشر لوح وذك اللي والله لا لا حقيقة سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلي يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلي نشعيته تخوى سيح ملاسة تخوى ايه وصلوا مية إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخوا أولو غيرتش ولناك أي دنيا النار قيمتنا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا النار قيمتنا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلك سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكي نخل بولس بولشناخن بقوى يوح ويله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيله وزن بولس ديله يا ربي وزسيله خله ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهون تخ ارخل لي تشول ندك ديح سهبل تشول دوقدك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوده نتدكنا دنيا نا قيمه ان تخوتا يل شي دوقه خير ندول شوونه دنيا نا قيمه ان تولر ديح قيمه دين حي عطوق خاص ندول رزق دنيا نشوت خنكره ما دايته اشريت قنت ايه حاول كنا أسريت قد أحيا جنت هو كاملوه أي حتونا دل رزق شيء إن دا قد واشتيت رزق بقى حرشنا وحاول تون هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا إنها كان قيمة إن تخبوه أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات شون
آمين باش هاي غير لقايك بولجوك بسر بنا هندو عن جوف لو لحوزك اللي ورد يا حبيب محمد يا قباق دول واشتير لشي صلوات اللي شن صلوات قاعد يخندول شدول شو من حي أمة تغول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ورد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خليدا كنت قيهية تمية حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغت تميحر بالي غايغن يا سنغت تمحال غوي تعديل بالي غايغن يا سنغت تميحوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح خان صارنا احد اخذ انتدوش دول خن ان وش لقيشتي خدين الاندية الهي يا ربي انغية تنبيح ولندال اهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين مسل بناه دقا بقا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر مبالا يخالغ واكن خيل ولسولش اي بايغمر حق ندوح لزر مبالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولندال قال حقيقة سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان هي تمين خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه ان هي تمين ولن دالك مسك جناخي بقوى يوخوا اولو غيفتش ولن اي حدنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر لزنا حوالح وهو يرزم مجال دحونا قال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دلك سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوا يله يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنة دندو هو يحكي نخيل بولس بولشناخي بقوى يوخو يلا او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزخيل ولد خندال يا ربي وزيسيلو خيل ولد خندال خو غيالي شو الغيالي مسك حغيالي زعت ليش دحو ندخل ارخلو ليال شو نقدك نديح سهبول شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يال شنو ودوده نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يال شو دوقا قيالي ندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاصن دول رزق الدنيا نشوط خنكري ما دا يتاح اسو رزق نتاحا حول كنا اسو رزق تحتاحيا كانت خونا كاملوح اي حطونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول وطونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوخ امالك جال اخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولجوك بسر بناه ندو عن نجوح فلوة لحوزك اللي ورد يا حبيب محمد يا قباق دول واشتير لشي صلوات اللي شن صلوات قاعد يخندول شو من حي أمة تغول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم
قال أحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريدا كنت قطيه هي تمية قال حقي هي تم كمارش وسويا اشتمسكن قراءة أي حقوبل دي ميل قيكون شمسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغت تمي حرق بالي غايغن يا سنغت تمي حالغة ويتا ديل بالي غايغن يا سنغت تمي حواس والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنهي تنبيه توخ إنهي تنبيه خان صارنا إحدى خزن تدوش دول خن إن وشتقيش كيت وديق الاندية إلهي يا ربي إنهي تنبيه ولنديل لزر دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتخنديل جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالا يخالغ واكن خل ولتولش اي بايغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخ الله ولنديل سن لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت سن ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله قال حقيل سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن انخي تمين خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميا انخي تمين ولن دالك مسك جناخي بقوى يوخوا اولو غيستش ولن اي حدنيا النار قيمتينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا النار قيمتينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح هو يرزم مجال دحونا قال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن شدينا اش حسيد ولش يلشنا دلك سنه مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنه دندو هو يحكي نخل بولش بولشناخن بقوى يوخو يلح او اشتهن الدنيا نا كان قيمتنا حين قريح يحار شو هو التبيين بدخل ولد خندال يا ربي وزسيلو خل ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخلوا لي نقدك نديح سهبل دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتدكنه دنيا نا قيمتنا تخوتها يلش دوقه قير ندول شوونه دنيا نا قيمتنا تولرديح قيامة دين حي عطوق خاتم دول رزق الدنيا نشوط هنكري ماذا ايتاح اسو رزق نتاحا حول كنا اسو رزق تحتاحيا كانت تخونا كاملوح اي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين نتخبوخ امالك جال اخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هيغي لقايك بولشوخ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قباق دول واش دير شي صلوات اللي شن صلوات قاعد ندولش شو من حي امتي غول استغنى توفر الدعاء جبرائيل الملايك وهاد وصل محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم قال احدال السبيت هم داش ونحوق دي خريدا كنت قطيه هي تميه قال حقيقية مكماش وسوياك اشتمسكن قراءة اي حقوبل دي ميل قيكون شمسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية
بالي غايغن يا سنجت ميحر بالي غايغن يا سنجت محالغة بيتا ديل بالي غايغن يا سنجت ميحوات والدرجة ملك يحلق وقصون اختار نمسار عمل عبادة يا ربي صارخ إنهي تنبيه توخ إنهي تنبيه كان صار من إحدى خزن تدور دول خن إن وش لقيشتي خديق الاندية إلهي يا ربي إنهي تنبيه ولنديل أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين مسل بناه دوك بوكا وزخ الله ولنديل جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالي خالق واكن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وزخ الله ولنديل سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله جال حقيقية سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن انخي تمين خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميا انخي تمين ولن دالك مسك جناخي بقوى يوخوا اولو غيفتش ولن اي حدنيا الناقية مستينا حيخي ناحية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله بو بير خيران عامجر لزن حوله هو يرزم ما قال دحونا قال ابو جهل عيان سعين ابو جهل توم بولن كدينه اش حسيد ولش يلشن دلل سنه مسك جناخنا ارسل ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنه دندو هو يحكي نخيل بولس بولشناخي بقوى يوخو يلع او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيل خيل ولد خندال يا ربي وزيسيلو خيل ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخلوا لي نقدك نديح سهبل دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتدكنه دنيا نا قيمة دينا تخوتها يلش دوقة قيل دول شوونه دنيا نا قيمة دينا تولرديح قيامة دين حي عطوق خاتم دول رزق الدنيا نشوط هنكريم هذا ايتاح اسو رزق نتاحا حول كنا اسو رزق تحتاحيا كانت تخونا كاملوح اي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين نتخبوخ امالك جيل اخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باشا يغير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قباق دول وشتيرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات يقعديخ ندولش دولشو من حي أمة تغول استغنى جوافل الدعاء جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خلي داح كنت قطيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغت تميحر بالي غايغن يا سنغت تمحالغة بيتا ديل بالي غايغن يا سنغت تميحوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انهي تنبيه توخ انهي تنبيه كان صار من احد خزن تدور خن إن وش لقيشتي خديق الاندية إلهي يا ربي إنهي تمية ولنديل أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خنديل
جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالا خالق واكن خل ولسولش اي بيغمر حق ندو حلزر بالا بيبيا وذخل ولو ديل سلامز نتقا شيتا مار قابا نتقا شيتا بشر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر لوح وذخل قال حقيل سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلن ان خيتم نعم خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخونا ايه وصلوا مياه ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوة يوخ وقلو غيستش ولنا اي حدنيا النار قيمتنا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا النار قيمتنا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب اولش عتبت باوش ولش بسر بندينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر لزن حوالح هو يرزم مجال دحونا قال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن شدينا اش حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسكي جناخنا ارسل ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدينا ابو جهل سنه دين وهو يحكي خلي بولش ناخن بقوى يوخو يلح او تخن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شو هو التبيل عبد خلي ولد خندال يا ربي ودي سيلو خلي ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي يلش نقدك نديح سهبل دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلشن ودوده نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتها يلش دوقة قير اندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيامة دين حياة حطوق خاتم دول رزق الدنيا نشطحن كريم ماذا ايتاح اسو رزق نتاحا حول كنا اسو رزق تحتاحيا كانت تخونا كاملوح اي حطونا دل رزق شايد النداقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حياة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين نتخبوخ امالك جيل اخ هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوخ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك الله والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولش من حي أمتك والستاق نتوفل الدوال جبرائيل ملاي وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله والتندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقيقية مكماش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنقت تميح بالي غايغن يحسنقت تميح حالغة بيتعدل بالي غايغن يحسنقت تميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح خانت صارنا احد اخذ انتدوش دولش خن إن وش نجيش كيف هدايا الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي لح زام قانح يرق اي حلزر بالا خالغ واكن خل ولسولش اي بيغمر حق ندو حلزر بالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مار قابا نتقا شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر لوح وزخل قال حقيل سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحايق القيتم لوح
يا ربي هلش أي عطوانا يلني يرشلن إن هي تميني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما أي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخونا إيه أصلو مية إن هي تمية ولن دالك مسك جناخ بقوة يوخ وأولو غيرتش ولن أي دنيا الناقية متينا حيخي ناحية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو صحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تآرب أولش عطبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو ويرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوة يلا يا ربي وزن ديلا سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل بولس بولشناخن بقوة يوخ يلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة لنا حين قريح يحار شوه التبيل وزن خيل بولس خندال يا ربي وزن سيلو خيل بولس خندال غيال تشول غيال مسك حغيال زعت ليش دحونا تخو ارخل اللي نقدك بيح سهبل تودك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلشن ودوده نتدكن دنيا الناقيه متينا تخوتا يلش دوق خير دول شوونه دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاتم دول رزق دنيا نشطحن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتاحا حول كنا أسرزقت أحيا كان تخونا كاملوا أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك الله والخندال يا حبيب محمد يا قعباق دول وشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولشو من حي أمتك والستاقن جوافل الدوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله والخندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقي هي تم كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنقت تميح بالي غايغن يحسنقت تميح حالغة ويتعدل بالي غايغن يحسنقت تميح واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ إن هي تنبيح تخ إن هي تنبيح خان صارنا إحدى خزن تدوش دول خن إن وش نجيش كي خديق الاندية إلهي يا ربي إن هي تمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي يلا زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخ الله ولندال سل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله قال حقيل سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرشلن إن هي تميني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه اصلو مية إن هي تمية ولن دالك مسك جناخ بقوة يوخ وقلو غيرتش ولناك أي دنيا الناقية متينا حيخي ناحية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو صحية دين بلا
حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر لزنا حوله هو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي شناخنا أرسلوا ولا مسكي شناخن بقوا يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويق يحكي خلا بولش ناخن بقوا يوخ ويله أو تهنا الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شو هو التبيين أبدا خلا بولش خندال يا ربي وزن سيلو خلا بولش خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخ أرخل الليل شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو ودوده نتذكر الدنيا نا قيمة دينا تخوتها يل شو دوق خير ندور شو وين الدنيا نا قيمة دينا تلرديح قيمة دينا أي عطوة خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا أيتها أشو رزق نتإيها حول كنا أشو رزق تحتاهي جن تخونا كامل واح أي عطوة دل رزق شيء النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تهنوا الدنيا نا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بالجوغ بسر بنا دعاء نجوه فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخ ندولش دولش من حي أمة تغول استغنى جوف لردوال جبرائيل ملايك وحاد وساني محمد يا قعباق قايتني إيه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريداح كنت قطيه هي تمية إيه حقي هي تم كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنغ التميح بالي غايغن يحسنغ التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يحسنغ التميح واش والدرجة ملك يحلق واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغي تنبيح توخ انغي تنبيح كانت صارنا احدى خزن تدورش دولش خن إن وش نجيش كي خديق الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وتعاين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي لح زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بيغمر حق دعا لزر بالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخت مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ لا حقيل سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن إن خيتم ينك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه غطلو مياه إن خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوة يوخ وقلو غيفتش ولناخ أي دنيا الناقية متينا حيخ داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخ أو شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر لزنا حوله هو يرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حسيد ولشي يلشنا دلل سنة مسكي شناخنا أرسلوا ولا مسكي شناخن بقوا يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة
دين دوخ ويحكي خلا بولش ناخن بقوا يوخ ويلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دين حين قريح يحار شو هو التبيل عبد خلا ولد خندال يا ربي وديسيله خلا ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهو نتخ أرخل اللي شو نقدك نديح سهل شو توقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو توضح نتدكنا الدنيا نا قيمة دين تخوتها يل شو دوق قير ندور شو وين الدنيا نا قيمة دين تخلر ديح قيامة دين حياة حطوة خاصة دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا أيتها أشو رزق نت إيه حاول كنا أشو رزق تحتاج جن تخونا كامل واح أي حطونا دل رزق شيء إن دا قدوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاجة القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوه أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والخندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقعد خندول شدول من حي أمة تغول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقي هي تم كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح خانت صارنا احد خزن سدوش دول خن إن وش نجيش كي خديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال قال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي لح زام قانح يرق أي حلزر بالي خالغ واقن خل ولسولش أي بيغمر حق دعا لزر بالي بيبيا وزخ الله ولد سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزكي قال حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه غسلو مياه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقولا وقيفتش ولناك أي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو ساخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تآرب ولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيدة والشيء يلشينا دللك سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يلح يا ربي وزن ديلح شدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا برسول جناخ بقوى يوح ويلح أو اشتهر الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شو هو التبيل عبد خلا ولد خندال يا ربي وزيسيلو خلا ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهو نتخ أرخل اللي شو نقدك نديح سهل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح
يلشن ودوده نتذكنا دنيا قيمتي أن تخوته يلشي دوقة قيرين دول شوونه دنيا قيمتي أن تلارديه قيمتي أن أي عطوة خاتم دول رزق دنيا شطحن كريم هذا أيته أشو رزق أنت إيها حول كنا أشو رزق أنت أحتاحية كنت خونا كاملوه أي عطونا دل رزق شايد أن داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تونا هذه القيتم دائما لوه توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمتي أن تخبوه أمالك ديل هو قدلي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعدين خندول شو من حي أمة تغول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملاي وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني إيه لحوق وجه اللي والله تندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خليدا كنت قطيه هي تمية آل حقيقية من كمارس وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغوي تعدل بالي غايغن يحسنق التميح واسور درجة ملك يحلق واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح كانت صارنا احد خزن تدور خن إن وش نجيش يا خديق الاندية إلهي يا ربي إن هي تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وجه الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك أي حلزل بالا يخالغ واكن خيل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزل بالا بيبيا وجه الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناغة مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشل اللوح وزيق لا لحق خيالو سنتبو وصفلن بالا لين صابر اللوح خيالونا رزوان اللوح نعمتنا الشكر دحايق الخياتم اللوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن إن خياتم ينع خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيالني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه غزلو مياه إن هي تمية ولندالك مسكت ناخي بقوى يوخ وقلو قيفتش ولناخ أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسع ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو ساخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسكي شناخنا أرسلوا ولا مسكي شناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكي خلا بولس شناخن بقوى يوح ويله أو اشتهر الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبعيلة وزن بولس خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولن خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دهو نتخ ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو دوقده نتذكر الدنيا الناقيه متينا تخوته يل شو دوق خير ندور شو وين الدنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاتم دول رزق الدنيا ان شو تخن كريم هذا ايته اشو رزق انت ايه حاول كنا أشو رزقة أحتاحية كانت تخونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شايد أن داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله
توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير اللي قايس بولشوك بصر بنا دعاء نجوا فلوه لحوزك اللي ورسندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندل شو من حي امه تغول استغنى جوفلر الدعاء جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا احدال السبيت هم داشون حوق دي خلي داح كنت قيل هي تميه ال حقيقة تم كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنغ التميح بالي غايغن يحسنغ التميح حالغة بيتعدل بالي غايغن يحسنغ التميح واس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها. يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح خان صارنا احد خذن تدور خن إن وش نجيش كي خدين الإندية. إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقى وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيال شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيال أي حلزر مبالا يخالغ واقن خيل ولسولش أي بايغ مرا حق ندوح حلزر مبالا بايبيا وزخ الله ولد سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناغة مجلس يهوتون سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله قال حق خيالو سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح خيالونا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح. يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن إن خيتم ينع خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوان سيح ملاسا تخوانا ايه غطلو ميا إن خيتم يولن قالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو قيفتش ولناخ اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب اولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حويله هو يرزم مجال دوحونا آل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حنسيد اولش يلشنا دللك سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل برسول جناخ بقوى يوخ يله او اشتهر الدنيا انا كان قيمة دين حين قريح يحار شوه التبيله وزن ولد خندال يا ربي وزن سيلو خيل ولد خندال غيال شو الغيال مسك شو المسك حغيال زعت ليش هو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يال شنو دوقده نتذكر الدنيا الناقيه متينا تخوته قال شي دوقه قيل ندور شو هو الدنيا الناقيه متينا تولار ديح قيامة دين حياة تخوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتاح حول كنا رزق احتاحية كانت تخونا كامل واح اي حتخونا دل رزق شايت ان داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولنا تخونا حاق القيتم دائما لواح. توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا انا كان قيمة دينا تخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات شون آمين باش هاي غير اللي قايس بالشوق بصر بنا دعاء نجوا فلو لحوز كله والتندال. يا حبيب محمد يا قباق دول واش ديرز واش شي صلوات اللي شي صلوات قاعد يخندل شو من حي امه تغول استغنى جوف الدعاء جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قباق قايتني ايه حوق وجه الله والتندال. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خريده كنت هي تميه ال حقيقة تم كمارش وسوي أخي مسكين قراءات أي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية أميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتمي حال بالي غايغن يحسين قتمي حال غوي تعدل بالي غايغن يحسين قتمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا. يا ربي صارخ إنغية تنبيه تخ إنغية تنبيه كانت صارنا إحدى خذن سدوش دول خن إن وش تجيشتي خدين الإندية. إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وجه الله ولتخندال. يا لحقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيل شيء عصار جبال بلي له زام قاني حيل أي حلزر بالا خالق واكن خل ولسولش أي باي غمر حق عنده حلزر بالا بايبيا وجه الله ولندال سلامز نتقا شيتا مار خابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر الواح وجه الله. يا لحق خيال سنتمو وصلوا بالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق الخيتم لوح. يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلون ان خيتم ينح خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا اولو غيفتش ولناخ اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب اولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد ويندين وشو مور ملتا ويتشنخ الش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حنسيد اولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يلح يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا برسول شناخ بقوى يوخ ويلح او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزن خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شبالك غير ديح يال شنو توقدح نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يال شي دوقة خير ندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تولار ديح قيمة دينا اي عطوق خاتم دول رزق دنيا نشوط خن كريم ماذا ايتاح اشو رزق نتقيها حول كنا اشو رزق احتاحية كانت تخونا كامل واح اي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دينا تخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا
بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. انهيتم يا ولا إل وقد يخشوا دعاء شوات هون آمين باش هاي غير قايس بولشوق بصر بنا دعاء نجوا فلو ولا حوزك اللي ورد يا حبيب محمد يا قباق دول واش ديرز واش شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد يخندل شو من حي امه تغول استغنى جوف الدعاء جبرائيل ملاك وهذا وسن محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندل. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خلي داك ندخل هي تميه ال حقيقه تم كمارش وسويا مسكين قراءات اي حقوب دي ميل قايكون مسار روحانيه اميل داقو تبيه سنخ مخابيه سنخ ساغاديه بالي غايغن يا سنغت مي بالي غايغن يا سنغت محل ويتا دل بالي غايغن يا سنغت مي واس ودرجه ملكي حلقه وسنخ صارنا مسارنا عمل عباده يا ربي صارخ انهي تنبيه توخ انهي تنبيه كان صارنا احد خذ تدور خن ان واش تجيش خدين الانديه الهي يا ربي انهي تنبيه ولندل أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوك بوكا وجه الله ولد خندل جال حقيقة مكماش وسوياك يا زام قاني حيل شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيل اي حلزر بالا خالق واكن خل ولسولش اي باي غمر حق ندو لزر بالا بيبيا وجه الله ولد سلامز نتقا شيتا مار خابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون دي انا ما بشر لوح وجه الله يا لحق خير سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح خيرنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولنا اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب اولش عدبت باوش ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حسيد اولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا برسول شناخن بقوى يوخ يلح او اشتغل الدنيا انا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة بس خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو توضح نتذكر الدنيا الناقيه متينا تخوتا قال شي دوقه خير ندور شو الدنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حياة تخوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشريت قنت ايها حول كنا اشريت قد احتاحية قنت خونا كامل واح اي حتخونا دل رزق شايت النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول خونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا انا كان قيمة دينا تخبوخ امالك ديل اخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. انهيتم يا ولا إل وقد يخشوا دعاء شوات هون آمين باش هاي غير قايس بولشوق بسر بناه دعاء نجوا فلو ولا حوزك اللي ولد يا حبيب محمد يا قباق
دول واشتيرز وشي صلوات لنا شن صلوات قد يخندل شتول من هاي أمة تقول استغنى جوف الدعاء جبرائيل ملاك وهذا وسن محمد يقبع قايتني لحوق وجه الله كندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قطيه تمية حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنق التميح بالي غايغن يسنق التميح حالغوي تعدل بالي غايغن يسنق التميح واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيح تخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدورش دول خنق إن واشتقيش كي توديق الاندية إلهي يا ربي إنغي يتمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولندال جال حقيقي يتم كماش وسوياك زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي لح زام قاني حيرك أي حلزر بالا خالغ واقن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح حلزر بالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخذ مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما بشر لوح وذكر يا لحقيل سنتبو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلون ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني تشعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو جيستش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي ناحية دين باسع ساري دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أو صحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب أولش عتبت باوش ولش بسر من دينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو بيرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيد أرشي يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يلح يا ربي وزن ديلح سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا برسول جناخ بقوى يوح يلح أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا وزن خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحو نتخ ارخل لي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو توقدح نتذكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا قال شي دوقه خير ندور شو وانا دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حياة تخوق خاتم دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشريت قناة إيحا حول كنا أشريت قناة أحيا قناة تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شايت النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات هون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ونسندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز وشي صلوات لنا شن صلوات قد يخندل شو من هاي أمة تغول استغنى جوف الدعاء جبرائيل ملاك وهذا وسن محمد يا قعباق قايتني لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قطيه تمية حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي
ميل قيكونش مسار روحانية أميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميحر بالي غايغن يسنغت تمحال غوي تعدل بالي غايغن يسنغت تميحوات والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنغية تنبيه توخ إنغية تنبيه خان صارنا إحدى خزن سدورش دول خن إن وشتقيش كي توديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دقا بقا وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيال شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيال أي حلزر بالي خالغ واقن خل ولسولش أي بايغمر حق ندو حلزر بالي بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وزخ الله ولندال قال حقيقية سنتبوش ولنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة يحملا تخوانا اي عطلو ميا ان خيتم يا ولن دالك مسك جناخ بقوة يوخوا ولو غيرتش ولنا اي دنيا النار قيمتنا حيخي داخية دين باسع سارين دكتو ايمان دوتا دنيا النار قيمتنا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حويله هو يرزم مجال دحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينه اتو حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخ بقوا يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنه دين دوخ يحكينا خلا برس بلشناخ بقوا يوخ يلا او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قرقح يحار شوه يتبينا وزي خلا ولد خندال يا ربي وزي سيلو خلا ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخو ارخل ليل شو نقدك بيح سهبل شو توقدك بيح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح قال شنو توضح نتذكر دنيا نا قيمة دينا تخوتها قال شي دوقة خير اندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تخلر ديح قيامة دين حي عطوق خاتم دول رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإيحا حول كنا أشو رزق نتإحتاحيا قن تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شايطة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دين تخبوخ أمالك يا أخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير قايش بولشوخ بسر بناه دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قعباق دول وشتيرز وشي صلوات اللي شن صلوات قاعد يخندول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميحر بالي غايغن يسنغت تمحال غوي تعدل بالي غايغن يسنغت تميحوات والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كان صارنا احدى خزن سدورش دول خن إن وشتقيش كي توديق الاندية
إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقى وزخل ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالك حلقة واكن خل ولد أي بيغمر حق عنده لزر باله بيبيا وزخل ولد سلامز نتقى شيء مار خابا نتقى شيء بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وزخل قال حقيل سنتبو فلنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلون ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة يحملا تخونا اي اصلو ميا ان خيتم يا ولن دالك مسك جناخ بقوة يوخوا اولو غيرتش ولنا اي دنيا النار قيمتنا حيخي داخيه دين باس عسارين دكتو ايمان دوتا دنيا النار قيمتنا اي حيخي اوش داخيه دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشنخ الش اتش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر لزنا حوله هو يرزم مجال دحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن شدينا اتش حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسكي جناخنا ارسل ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزندله شدين ابو جهل سنه دين دوخ ويحكي نخيل بولش ناخن بقوى يوخ يله او اشتغل الدنيا نا كان قيمتنا حين قريح يحار شو التبيله وزخل ولد خندال يا ربي وزسيله خله ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخ ارخل لي نقدك بيح سهبل دوقدك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتذكنا دنيا نا قيمتنا تخوتا يلش دوقه خير ندور شوونه دنيا نا قيمتنا تولرديح قيامتين حي عطوق خاص دول رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإيها حول كنا أشو رزق تحتاحية كنت خونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيطان نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول خونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمتين نتخبوخ أمالك يا الأخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بناه دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قعباق دول وشتيرز وشي صلوات اللي شن صلوات قاعد يخندول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملايك وهاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خليدا كنت هي تميه حقيقية مكمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة ديا يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خن إن واشتقيش كي توديك الاندية إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقى وزخل ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالك حالغا واكن خل ولش اي بيغمر حق عنده حلزر باله بيبيا وزخل ولد سلامز نتقى شيء مار خابا نتقى شيء بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وزخل
لا لا خيال سنتبوس ولنبال لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين الخيتم لوح يا ربي هلش اي حتوانا يلي يرشلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلي نشعيته تخوة سيحملا تخوة ايه وصلوا مية ان خيتم يا ولن دالك مسك جناخ بقوة يوخ وقلو غيرتش ولن اي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية متينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب ولش عتبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينا اتو حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوة يلا يا ربي وزن ديلا سدين ابو جهل سنة دين دوخ يحكي نخل بولس بولشناخن بقوة يوخ يلا او اشتغل الدنيا انا كان قيمة دينا حين قرقح يحار شوه التبليل وزن خل ولن خندال يا ربي وزن سيلو خل ولن خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخو ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو توضح نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يل شي دوقه خير ندور شو وين دنيا الناقيه متينا تولرديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق الدنيا نشوط خن كريم ما دايته اشو رزق نتيحه حول كنا اشو رزق احتاحيه كانت تخونا كاملوح اي حتخونا دل رزق شيطان داقه دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوك بسر بناه دو عن نجوح فلوة لحوزك اللي ورسل يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتير وشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولشو من حي أمتك ولستغن جوفلر الدوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملكي حلقا واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة ديا يا ربي صارخ انخية تنبيح توخ انخية تنبيح كانت صارنا احد خزن سدوش دول خن إن واشتقيش كي توديق الاندية إلهي يا ربي إنغي يتمية ولندال أحلى زلزل لزل ولاسنا لزل وطعاني بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولندال جال حقيقي يتم كمارش وسوياك زام قانح يلش أي عسار جبال بلي لح زام قانح يرق أي حلزر بالي خالغ واكن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح لزر بالي بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسونين ديغنا ما قشور اللوح وزخ لا لا خيال سنتبوس ولنبال لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلي يرشلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلي نشعيته تخوة سيحملا تخوانا ايه وصلوا مية ان خيتم يا ولن دالك مسك جناخ بقوة يوخ وقلو غيستش ولنا
أي دنيا قيمة دينا حيخي داخية دينا باسع سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا قيمة دينا أي حيخي أو داخية دينا بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر من دينا وشو محمد وين دينا وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح هو يرزم مجال دحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن شدينا أش حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي شناخنا أرسلوا ولا مسكي شناخن بقوا يلا يا ربي وزن ديلا شدين أبو جهل سنة دين دوخ يحكي نخل بولش بولشناخن بقوا يوخ يلا أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا وزخل ولن ديلا يا ربي وزسيلو خلا ولن خندال غيال تشول غيال مسك حغيال زعت ليش دحونا تخ ارخلوا لي الش نقدك بيح سهبل شن دوقدك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح قال شنو دوقده نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا قال شي دوقه خير ندور شوونه دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيمة دينا اي عطوق خاص ندور رزق دنيا نشوت خن كريم ماذا ايتاح اش رزق نتاحها حول كنا أسرزقت أحيا جنت هونا كاملوه أي حتهونا دل رزق شيء النداقة دوات شديت رزق بقى حرشنا وحاولون هونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هونا خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوق بسر بناه دوعا نجوه فلوه لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قباق دول واش دير شي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد ندولش شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاي وحاد وسن محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت قيل هي تميه حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خن إن وش لقيشتي توديك الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعاني بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولندال جال حقيقية مكمارش وسوياك زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر مبالا يخالغ واكن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح لزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقها شيتا مارخ قابا نتقها شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسوني ديغنا ما قشر اللوح وذكر لا لا حقيل سنتبو وصبرنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميح إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقولا وغيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دينا باسع سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أو داخية دينا بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر من دينا وشو محمد وين دينا وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا
أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أشو حسيد الشيء الشيء دلك سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوه يحكي نخل بولس بولشناخن بقوى يوه يله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيله وزن ولد خندال يا ربي وزن سيله خل ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ أرخل اللي يلشون نقدك ديح سهل شن توقدك ديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يلشون ودوده نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتها يلش دوخ خير دول شوونه دنيا نا قيمة دينا تلر ديح قيمة دينا أي عطوق خاص دول رزق دنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإحا حول كنا أشو رزق تحتاحية كانت تخونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شايطة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا هاقي القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا هندو عن نجوه فلوة لحوزك اللي ورسل يا حبيب محمد يا قعباق دول وشتيرز وشي صلوات اللي شن صلوات يحديخ ندولش دولش من حي أمة تغول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قايكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنغت تميحر بالي غايغن يحسنغت تمحال غوي تعديل بالي غايغن يحسنغت تميحوات والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خن إن واشتقيش كي خديق الاندية إلهي يا ربي إنغي تمية ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي لح زام قانح يرق اي حلزر مبالا يخالغ واكن خل ولش اي بايغمر حق ندوح لزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وذكر قال حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميح إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيستش ولناخ أي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تآرب ولش عدبت باخ ولش بسر من دين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء الشيء دلك سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين أبو جهل سنة دين دوه يحكي نخل بولس بولشناخ بقوى يوه يله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيله وزن خل ولد خندال يا ربي وزن سيله خل ولد خندال
غيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ أرخل ليل شو نتك ديح سهل شو دوقدك ديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو دوقده نتذكر دنيا الناقية متينا تخوتها يل شو دوق خير ندور شو ونه دنيا الناقية متينا تلر ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندور رزق دنيا شو تخن كريه ماذا يتح أشريت قنت إيه حاول كنا أشريت قد أحيا قنت خونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيء إن دا قد واشتيت رزق بقى حرشنا وحاول خونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا إنها كان قيمة دينا تخبوه أمالك ديل هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا هندو عن نجوه فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي شن صلواتي قاعدين ندولش شو من حي امتي غول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاي وحاد وسني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد كندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خليدا كنت قيم هي تميه حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انهي تنبيح توخ انهي تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خن وش لقيشتي خديت الاندية إلهي يا ربي إنهي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين مسل بناه دقا بقا وجه الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزل بالي حالغا واكن خل ولد اي بيغمر حق ندوح لزل بالي بيبيا وجه الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بشر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وذكر لا لا حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرشلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميئة إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخوا أولو غيفتش ولناخ أي حدنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تآرب ولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا هال أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلك سنة مسك جناخنا أرسل ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوه يحكي نخل بولس جناخ بقوى يوه يله أو اشتهر الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيله وزن خل يا ربي وزسيله خل ولد خندال غيل شل غيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخ ارخل ليل شو نتك ديح سهل شو دوقدك ديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو دوقده نتذكر دنيا الناقيه متينا تخوتها يل شو دوقه خير ندول شو ونه دنيا الناقيه متينا تلر ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندول رزق دنيا شو تخن كريه ماذا يتاح اشو رزق نت ايه حاول كنا
رزق تحتاج أن تكون كامل واحد أي حتكون دل رزق شيء أن دا قدوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تكون حقيقة دائما لواحد توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا هندو عن نجوه فلوة لحوزك اللي يا حبيب محمد يا قباق دول وشتيرز وشي صلوات اللي شن صلواتي قاعد يخندول شو من حي امه تغول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي خندول اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خلي داح كنت قيم هي تميه ال حقيقة من كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءة أي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنهي تنبيح توخ إنهي تنبيح كانت صارنا إحدى خزن تدوش دول خن إن واش تجيشتي خديك الاندية إلهي يا ربي إنهي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال دال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزل بالي حالغ واكن خل ولد ولد أي بيغمر حق ندوح لزل بالي بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد لا حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرشلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميح ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا اولو غيستش ولناخ أي حدنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أو شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تآرب أولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو ويرزم مجال دحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلا يا ربي وزن ديلا سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويق يحكينا خلا بولس جناخن بقوى يوخ يلا أو اشتهن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينا بدل خلا بولس خندال يا ربي وزن سيلو خلا بولس خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي يلش نقدك نديح سهبل شن دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك غير ديح يلش نو دوقده نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا يلش دوقه خير ندول شوونه دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حي حتوق خاص ندول رزق دنيا نشط خنكري ما دايته اشريت قنت ايه حاول كنا رزق تحتاج أن تكون كامل واحد أي حتكون دل رزق شيء أن دا قدوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تكون حقيقة دائما لواحد توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوخ بسر بنا دعاء نجوه فلوه لحوزك اللون. يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي شن صلواتي قاعد يخندول شو من حي أمة تغول استغنى جوف الدعاء جبرائيل الملايك وهاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللون خندول. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. قال أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قطيه هي تمية قال حقيقية من كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءة أي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتعدل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنهي تنبيه توخ إنهي تنبيه كانت صارنا إحدى خزن تدوش دول خن إن وش لقيشتي خديق الاندية. إلهي يا ربي إنهي تنبيه ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بكا وجه الله ولندال جال حقيقية مكمارش وسوياك زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزل بالا يخالغ واكن غير ولتولش أي بايغمر حق ندوح لزل بالا بايبيا وذك اللي والله يلسون لامز نتقى شيء مار خابا نتقى شيء بشر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما قشر لوح وذك اللي والله لا حقيقة سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن إن خيتم نعم خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسة تخوة ايه وصلوا مية إن خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوة يوخ وقلو غيفتش ولنا اي حدنيا الناقية مستينا حيخي ناحية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او شاخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب ولش عطبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر لزن حوالح هو يرزم مجال دحونا قال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوة يلح يا ربي وزن ديلح شدين ابو جهل سنة دين وهو يحكي نخيل بولش ناخن بقوة يوهو يلح او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيل وزن ولد خندال يا ربي وزيسيلو خيل ولد خندال غيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي يلش نقدك نديح سهبل تودك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلش نودوده نتدكنه دنيا نا قيمة دينا تخوته يلش دوخ خير ندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تولرديح قيامة دينا اي عطوق خاص ندول رزق دنيا نشوط كريم هذا ايتاح اشو رزق نتاحها حول كنا أشو رزق تحتاحية كانت تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايدنا داقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاولنا تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والخندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز وشي صلوات اللي نتشين صلوات يقعديخ ندولش دولشو من حي أمة تغول استغنى جوف لردوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خلي داح كنت قطيه هي تمية آل حقي هي تم كمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءات أي حقابل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنقت تمي حرق بالي غايغن يسنقت تمي حالغة بيتعدل بالي غايغن يسنقت تمي حواش والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها. يا ربي صارخ إنغية تنبيه توخ إنغية تنبيه خان صارنا إحدى خزن سدوش دول خن إن وش نجيشتي خدين الاندية. إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وتعاني بسر بناه دوك بكا وزخ الله ولد خندال. جال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالا خالغ واكن خل ولسولش اي بايغمر حق ندو لزر بالا بايبيا وزخ الله ولد يلسل لامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد. قال حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحايق القيتم لوح. يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلن إن هي تمين نح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مياه إن هي تمين ولن دالك مسك جناخي بقوى يوخوا أولو غيفتش ولن ناخ اي حدنيا الناقية مستينا حيخي ناحية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي اوش حيخي دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله بو بير خيران عامجر لزن حوله هو يرزم مجال دحونا قال ابو جهل عيان سعين ابو جهل توم بولن كدينه اش حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسك جناخنا ارسل ولا مسك جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنه دندو هو يحكي نخيل بولس بولشناخي بقوى يوخو يلح او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيل عبد خيل ولد خندال يا ربي ودي سيلو خيل ولد خندال غيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهو ندخل ارخل اللي يلش نقدك نديح سهبل دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلشن ودوده نتدكنه دنيا نا قيمة دينا تخوتها يلش دوقة قيل اندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيامة دين حياة حطوق خاصن دول رزق الدنيا نشطحن كريم هذا ايتاح اسو رزق نتاحا حول كنا اسو رزق تحتاحيا كانت تخونا كاملوح اي حطونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لوح. توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين نتخبوخ امالك ديل اخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون
آمين باش هاي غير لقايك بولجوك بسر بنا هندو عن جوا فلو لحوز خلو والتندال يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولش من حي أمة تغول استغنى جوا فلو الدوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه خلو والتندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم قال أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قطيه هي تمية قال حقي هي تم كمارش وسويا اشتمسكن قراءة أي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغة تمي حال بالي غايغن يا سنغة تمي حالغة ويتا ديل بالي غايغن يا سنغة تمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ إنغية تنبيه توخ إنغية تنبيه خان صار من إحدى خزن تدور دول خن إنوش لقيشتي خديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولندال جال حقيقية مكمارش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالا يخالغ واقن خل ولسولش أي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوتون سنديغنا ما قشر اللوح وزخ الله قال حقيقة سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن إن هي تمين خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني تحييتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا مية إن هي تمين ولن دالك مسك جناخي بقوى يوخوا أولو غيرتش ولن ناخ اي حدنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية متينا اي حيخي او شاخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر لزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا قال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن شدينا اش حسيد ولش يلشن دلل سنة مسكي شناخنا ارسل ولا مسكي شناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلا شدين ابو جهل سنة دين دوخ يحكي نخيل بولش ناخن بقوى يوخ يلح او اشتغل الدنيا نا كان قيمة لنا حين قريح يحار شوه التبيل وزخيل ولد خندال يا ربي وزيسيلو خيل ولد خندال غيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهو نتخ ارخل اللي يلش نقدك بيح سهبل شن تودك بيح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يلش نو توده نتدكن دنيا نا قيمة لنا تخوتا يلش دوقة خير اندول شوونه دنيا نا قيمة لنا تولر ديح قيامة دين حياة عطوة خاصة دول رزق الدنيا نشطحن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتاحة حول كنا اشو رزق تحتاحية كانت تخونا كامل واح اي حتخونا دل رزق شايدة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين نتخبوخ امالك ديل اخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولجوك بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولش من حي أمة تغول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم
يا أحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قطيه هي تمية قال حقي هي تم كمارش وسويا اشتمسكن قراءة أي حقوبل دي ميل قيكون كمسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يا سنغت تمي حر بالي غايغن يا سنغت تمي حالغا ويتا ديل بالي غايغن يا سنغت تمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنغية تنبيه توخ إنغية تنبيه خان صارنا إحدى خزن تدور خن إن وش نجيش كي خديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولنديل أهلا دل لزل ولاسنا لزل وتعاين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولد خنديل جال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يا شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالا خالق واكن خل ولسولش اي بيغمر حق ندوح لزر بالا بيبيه وزخ الله ولد سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله قال حقيقة سنتبو وصفلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن إن هي تمين نح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا إن هي تمين ولن دالك مسك جناخي بقوى يوخوا أولو غيفتش ولن اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او صاحية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اتو عبد الله بوا بيرخ خيران عامجر لزنا حوله هو يرزم مجال دحونا قال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن شدينا اتو حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسك جناخنا ارسل ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنه دين دوخ ويق يحكي نخيل برسول شناخي بقوى يوخ ويلا او اشتهن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيل خل ولد خندال يا ربي ودي سيلو خل ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهو ندخل ارخل ليل تشول نقدك نديح سهبل تشول دوقدك نديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يال شنو دوده نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يال شدوق قيل اندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيامة دين حياة عطوة خاصة دول رزق الدنيا نشوط خين كريم هذا ايتاح اسو رزق نتاحة حول كنا اسو رزق تحتاحية كانت تخونا كاملوة اي عطونا دل رزق شايد النداقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حياة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة دين نتخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بالجوغ بسر بنا دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخ ندولش دولش من حي أمة تغول استغنى جوف لردوال جبرائيل ملايك وحاد وساني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريداح كنت قطيه هي تمية قال حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءة اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية
بالي غايغن يا سنجتم يا بالي غايغن يا سنجتم حلقة ويتعدل بالي غايغن يا سنجتم يا واس والدرجة ملك يا حلقة وقصون صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنهي تنبيه توخ إنهي تنبيه كان صارنا إحدى خزن تدور خن إن وش لقيش كي توديق الاندية إلهي يا ربي إنهي تنبيه ولندل أهل لزل لزل ولاسنا لزل وتعاين بسر بناه دوك بوكا وزخل ولد خندل جال حقيقية مكماش وسوياك زام قاني حيل شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك أي حلزر بالي خالق واكن خل ولد أي بيغمر حق دعاء لزر بالي بيبيه وزخل ولد يلسل لامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخل ولد قال حقيقة سنتمو وصلوا بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن إن هي تمينك خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي عطلو ميا إن هي تمين ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولن اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او ساخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا آل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينا اتو حسيد ولش يلشن دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلح شدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل بولش ناخن بقوى يوخ ويلح او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دين حين قريح يحار شوه التبيلة وزخل ولد خندال يا ربي وزيسيلو خل ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهو نتخو ارخل الليل شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يل شنو دوقده نتدكنا دنيا نا قيمة دين تخوتا يل شو دوقة خير ندول شو وين دنيا نا قيمة دين تولر ديح قيامة دين حي عطوق خاص ندول رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا ايتاح اشو رزق نتاحا حول كنا اشو رزق تحتاحية كانت تخونا كامل واح اي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوخ بسر بناه دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يقديخ ندولش دولش من حي أمة تغول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنغ التميح بالي غايغن يحسنغ التميح حالغا ويتعدل بالي غايغن يحسنغ التميح واس والدرجة ملك يحلق واقف سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كان صارنا احدى خزن تدور خن إن وش لقيش كي توديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهل لزل ولاسنا لزل وتعاين بسر بناه دوك بوكا وزخل ولد خندال
قال حقيقة مكماش وسوياك زام قاني حيل شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك اي حلزر بالي خالق واكن خل ولسولش اي بيغمر حق ندو حلزر بالي بيبيا وذخل ولو ديل سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بشر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذخل قال حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه غسلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوة يوخ وقلو غيفتش ولنا اي دنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية مستينا اي حيخي او صاحية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تعارب ولش عدبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حويله هو يرزم مجال دحونا آل ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل برسول شناخي بقوى يوخ ويلا او اشتهر الدنيا انا كان قيمة دين حين قريح يحار شوه التبيلة وذي ولد خندال يا ربي وذي سيلو خلا ولد خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك غير ديح يال شنو دوده نتذكر الدنيا انا قيمة دين تخوته يال شو دوقة قيل ندور شو الدنيا انا قيمة دين تولار ديح قيامة دين حياة عطوة خاصة دول رزق الدنيا نشوط خين كريم هذا ايتاح اسو رزق نتاحة حول كنت اسو رزق تحتاحية كنت خونا كامل واح اي عطونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول وطونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا انا كان قيمة دين نتخبوخ امالك يا الاخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بناخ دعاء نجوح فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات قاعدين خندول شو من حي أمة تغول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملاي وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خليدا كنت قطيه هي تمية آل حقيقة من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتم يحول بالي غايغن يحسين قتم حالغة ويتعدل بالي غايغن يحسين قتم يحواس وردرجة ملك يحلق واقف سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيه تخ انغية تنبيه كانت صارنا احد خزن سدور خن إن واشتجيش يا خديق الاندية إلهي يا ربي إن هي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي له زام قاني حيرك اي حلزر بالي خالق واكن خيل ولسولش اي بيغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وذي خيل ولد سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذي قال حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق القيتم لوح
يا ربي هلش أي حتخوانا يلني يرسلن إن هي تمين خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما أي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاتا تخوانا إيه أصلو مية إن هي تمين ولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولن أي حدنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو ساخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا آل أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا اتو حنسيد ولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يلح يا ربي وزن ديلح شدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخيل بولش ناخن بقوى يوخ ويلح أو اشتغل الدنيا أنها كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيلة وزخيل ولن خندال يا ربي وزيسيلو خيل ولن خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دهو نتخو ارخل ليال شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يال شنو دوقده نتذكر الدنيا انها قيمة دينا تخوتها يال شو دوقه خير ندول شو وين الدنيا انها قيمة دينا تخلر ديح قيمة دينا اي عطوق خاص ندول رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشو رزق نتاحها حول كنا أسرزقة أحتاحية كانت تخونا كاملوح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شديتا رزق بقى حرشنا وحاولنا تخونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا الدعاء شوات هون آمين باش هاي غير اللي قايش بولشوخ بسر بنا دعاء نجوا فلوة لحوزك اللي ونتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واش ديرز واش شي صلوات اللي نتشين صلوات قاعد يخندول شو من حي امه تغول استغنى جوفلو الدوال جبرائيل ملاي وهاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللول تندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا احدال السبيت هم داش ونحو قديه خليدا كنت هي تميه حقيقة مكمارش وسوي أخي اشتمسكن قراءات أي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغوي تعدل بالي غايغن يحسنق التميح واسور درجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ إنغية تنبيح تخ إنغية تنبيح خانت صارنا إحدى خذن سدوش دول خن إن واش نجيش كي خدين الإندية إلهي يا ربي إنغية تنبيح ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دقة بقى وزخ الله ولتخندال قال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي يلا زام قانح يرق أي حلزر مبالا يخالغ واقن خيل ولسولش أي بايغ مرا حق ندوح حلزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله قال حق خيال سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن إن خيتم ينح خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه اصلو مية إن خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولناك أي حدنيا الناقية مستينا حيخي داخية دين باسا ساري دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو شاخية دين بلا
حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوله هو يرزم مجال دحونا هال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسكي جناخنا ارسل ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنه دين دوخ ويحكي نخيل برسول جناخ بقوى يوخ يله او تخن الدنيا نا كان قيمه دين حين قريح يحار شو هو التبيله وزن ولد يا ربي وزيسيلو خلا ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو دوقده نتدكنا دنيا نا قيمه دينا تخوتا يل شي دوقه قيم ندور شو دنيا نا قيمه دينا تولر ديح قيمه دينا اي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم هذا ايتاح اشريت قناه ايها حول كنا أسريت قد أحيا جنت خونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيت رزق بقى حرشنا وحاولنا حاجة القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير قايس بالجوخ بسر بنا عن جوف لو لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قباق دول واش ديرز واش شي صلوات اللي شنو صلوات قاعد يخندل شو من حي امه تغول استغنى جوف الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خليدا كنت هي تميه حقيقة من كمارش وسويا مسكين قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتمي بالي غايغن يحسين قتمي حالغة ويتا ديل بالي غايغن يحسين قتمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة بيا يا ربي صارخ انغية تنبيه تخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدور خلق إن واشتقيش كي خدين الإندية إلهي يا ربي قرغية تمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يول شيء عسار جبال بلي لح زام قانح يرق أي حلزر مبالا خالغ واكن خيل ولسولش أي بايغ مرحق وندوح حلزر مبالا بايبيا وزخ الله ولد سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخذ مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما قشر اللوح وذكر لا حق خير سنتمو وصلوا بالا لين صابر لوح خيرنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحايق الخيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلون ان خيتم ينع خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني تشعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيستش ولناخ أي دنيا النا قيمة دينا حيخي ناخية دينا باسع ساري دكتو إيمان دوتاح دنيا النا قيمة دينا أي حيخي أوش عخية دينا بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باخ ولش بسر بندينه وشو محمد وين دينه وشو مور ملتا ويتشنخ آلش اتو عبد الله بوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوله هو يرزم مجال دحونا هال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل تقوم بولن كدينه اتو حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسكي جناخنا ارسل ولا مسكي جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنه
دين دوخ ويحكينا خلا بولشناخين بقوا يوخ يلا أو تخن الدنيا نا كان قيمة دين حين قريح يحار شو يتبينا بس خلا ولتخندال يا ربي وديسيلو خلا ولتخندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهو نتخ أرخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح قال شنو دوقده نتذكر الدنيا نا قيمة دين تخوته قال شو دوق خير ندور شو وين الدنيا نا قيمة دين تولار ديح قيامة دين حياة حتوقع خاتم دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أسريت قناة إيها حول كنا أسريت قناة أحيا قناة تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شديتا رزق بقى حرسنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا نا كان قيمة دين تخبوخ أمالك يا الأخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايك بولشوك بسر بنا عن جوا فلوة لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قباق دول واش دير واش شي صلوات اللي شي صلوات قاعد ندول شو من حي امه تغول استغنت جوف الدوال جبرائيل ملاي وهاد وسن محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقة من كمارش وسويا مسكين قراءات أي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية أميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغ التميح بالي غايغن يسنغ التميح حالغ بيتا ديل بالي غايغن يسنغ التميح واس والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنغية تنبيح توخ إنغية تنبيح كانت صارنا إحدى خذن سدوش دول خن إن وش تجيشتي خديت الاندية إلهي يا ربي إنغية تنبيح ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قاني حيول شيء اعتار جبال بلي لح زام قاني حيرك أي حلزر مبالا خالغ واكن خل ولسولش أي بايغ مرحق ندوح حلزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقها شيتا مارخ قابا نتقها شيتا بسر بناه مجلس يهوت سنين ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله لا حق خيال سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان خيتم ينح خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي اصلو ميا ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيفتش ولنا أي دنيا الناقية مستينا حيخي ناقية دين باسع سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية مستينا أي حيخي أو شاقية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تآرب أولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينه أتو حسيد أولش يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكينا خلا برسول جناخن بقوى يوخ يلح أو تخن الدنيا نا كان قيمة دين حين قريح يحار شوه يتبينا بس خلا ولد خندال يا ربي وديسيلو خلا ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهو نتخ أرخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو دوقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح
يلشن ودوده نتذكنا دنيا قيامة أن تخوته يلشي دوقة قيامين دول شوونه دنيا قيامة أن تولار ديا قيامة دين حي عطوق خاتم دول رزق دنيا شطخن كريم هذا ايته اشو رزق نت ايها حول كنت اشو رزق احتاحية كنت خونا كاملوه اي حتخونا دل رزق شايطة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول خونا حاق القيتم دائما لوه توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دين تخبوخ امالك ديل اخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بالشوق بسر بنا عن جوا فلوة لحوزك اللي والتندال يا حبيب محمد يا قعباق دول وشتير وشي صلوات لنا شن صلوات قاعد يخندل شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه الله والتندال اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم يا لاحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت هي تميه حقيقة من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسين قتمي حرق بالي غايغن يحسين قتمي حالغة ويتا ديل بالي غايغن يحسين قتمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة فيها يا ربي صارخ انغية تنبيه تخ انغية تنبيه كانت صارنا احد اخذ انتدورش دول خنق إن واشتقيش كي توديق الاندية إلهي يا ربي إنغي يتمية ولندال أهلا دل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولندال جال حقيقي يتم كماش وسوياك يا زام قاني حيال شيء عسار جبال بلي لح زام قاني حيال أي حلزر مبالي خالغ واقن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح حلزر مبالي بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذكر يا لحقيل سندبوش ولمبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرشلون ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا اي اصلو ميا إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيستش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو إيمان دوتا دنيا الناقية متينا أي حيخي أوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب أولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح هو بيرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حنسيد أولشي يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخ بقوى يلح يا ربي وزن ديلح سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا برس جناخ بقوى يوح يلح أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا وزن خلا ولد خندال يا ربي وزن سيلو خلا ولد خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهو نتخ ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو خيو ديح خير شو بالك غير ديح يل شنو توقده نتذكنا دنيا الناقيه متينا تخوته قال شي دوقه خير ندور شو وانا دنيا الناقيه متينا تولار ديح قيامة دين حي عطوق خاتم دول رزق دنيا شو تخن كريم هذا ايته اشو رزق نتيحه حول كنا أسرزقت أحتاحية كنت خونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شايطة نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول خونا حاق القيتم دائما لوح توكلت على الله
توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات هون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوق بسر بنا دوعا جوا فلوة لحوزك اللي ولتندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتير وشي صلوات لنا شن صلوات قاعد يخن دول شو من حي أمة تقول استغنى جوف الدعاء جبرائيل ملاك وحاد وسن محمد يا قعباق قايتني إيه لحوق وجه الله ولا تندال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داشون حوق دي خريدا كنت قيهية تمية آل حقيقية تم كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا ويتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة دي. يا ربي صارخ انغية تنبيح توخ انغية تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدورش دول خنق إن واشتقيش كي تودين الإندية. إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أهلا دل لزر ولاسنا لزر وطعين بسر بناه دوقة بقع وزخ الله ولندال جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يلا شيء اعتار جبال بلي لح زام قانح يرق أي حلزر بالي خالغ واكن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح لزر بالي بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذكر لا لا حقيل سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا الشكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي عطوانا يلني يرسلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيتا تخوت يحملا تخونا اي اوصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وقلو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي ناحية دين باسع سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أو صحية دين بلد حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل تقوم بولن كدينا أتو حسيد ولشي يلشنا دلل سنة مسكي جناخنا أرسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلح سدين أبو جهل سنة دين دوح ويحكينا خلا بولش بولشناخن بقوى يوح ويلح أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه يتبينا وزن خلا بولش خندال يا ربي وزن سيلو خلا بولش خندال خغيل شو الغيل مسك شو المسك حغيل زعت ليش دهون تخ أرخل اللي شو نقدك كنديح سهبل شو توقدك كنديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو توضح نتذكر دنيا الناقية متينا تخوتها قال شو دوقة خير ندور شو ونه دنيا الناقية متينا تلرديح قيامة دينا أي عطوة خاص دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشو رزق نتإيحة حول كنا أشو رزق أحيا كان تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شيطان نداقة دوات شتيتا رزق بقى حرسنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باش هاي غير قايش بولشوخ بسر بنا دوعا نجوح فلوة لحوزك اللي ورسندال. يا حبيب محمد يا قعباق دول وشتيرز وشي صلوات اللي شن صلوات قاعد يخندول شو من حي امه تغول استغن جوف الدوال جبرائيل ملايك وهاد وسن محمد يا قعباق قايتني الى حوق وجه اللي ولد خندال. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. يا لاحدال السبيت هم داش ونحو قديه خريدا كنت قضيه تميه ال حقيقيه تم كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوبدي ميل قايكون مسار روحانيه اميل داقو شبيه سنخ مخابيه سنخ ساغاديه بالي غايغن يسنغت تمي بالي غايغن يسنغت تمي حلقه ويتعدل بالي غايغن يسنغت تمي واش ودرجه ملكي حلقه واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عباده يا ربي صارخ انغيه تنبيه توخ انغيه تنبيه كان صارنا احد خزن تدور خن ان واش تجيش تودين الانديه الهي يا ربي انغيه تنبيه ولندل أهلا زل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولد خندال. جال حقيقية مكماش وسوياك يا زام قانح يلش اي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالي خالغ واكن خل ولش ولش اي باي غمر حق ندو لزر بالا باي بيا وزخ الله ولد يلسل لامز نتقا شيتا مار خابا نتقا شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وزخ الله ولد يا لحقيل سنتبوش والمبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيته تخوش يحملا تخونا اي اوصلوا ميه ان خيتم يا ولندالك مسكتنا خم بقوا يوخ ولو غيرتش ولنا اي دنيا الناقيه متينا حيخي داهيه دين با صارين دك ايمان دوتا دنيا الناقيه متينا اي حيخي او صاحيه دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تعارف ولش عتبت باخ ولش بشر بندينه وشو محمد ويندينه وشو مور ملتا ويتشنخ الش اتش عبد الله بو بير خيران عامجر لزنا حوله هو يرزم ما قال دحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن شدينا اتش حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسكتنا انا ارسل ولا مسكتنا اخي بقوا يله يا ربي وزندله شدين ابو جهل سنه دين دوخ ويحكينا خلي بولش ناخي بقوا يوخ يله او اشتهر الدنيا نا كان قيمه دنا حين قرح يحار شو التبيله خلي ولد خندال يا ربي وزسيله خلي ولد خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحون تخ ارخل لي نقدك بيح سهبل دوقدك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لرديح يلشن ودوده نتذكنا دنيا نا قيمه دنا تخوته يلش دوقه خير ندور شوونه دنيا نا قيمه دنا تولرديح قيامة دين حي عطوق خاص دولار رزق الدنيا نشوط خن كريم ماذا يتاح أشريز قناة إيها حول كنا أشريز قناة إحتاحية قناة تخونا كامل واح أي حتخونا دل رزق شايد النداقة دوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاق القيتم دائما لواح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دين تخبوخ أمالك يا الأخ هو قد عليه الحمد لله ديل حونا خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم تقبل منا
بحرمة سر سورة الفاتحة. الحمد لله. إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات شون آمين باش هاي غير قايس بولشوق بسر بنا دو عن جوف لو ولا حوز كله ولا يا حبيب محمد يا قباق دول واشتير وشي صلوات لنا شن صلوات قاعد يخندل شو من هاي أمة تقول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملاك وهذا وصل محمد يا قباق قايتني إيه لحوق وجه الله ولا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خريدة كنت قيهية تمية آل حقيقية تم كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تمي حرق بالي غايغن يسنغت تمي حالغة ويتعدل بالي غايغن يسنغت تمي حواس والدرجة ملكي حلقة واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنهي تنبيه توخ إنهي تنبيه كان صارنا إحدى خزن سدوش دول خن إن وش لقيشتي توديق الاندية إلهي يا ربي إنهي تنبيه ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولندال جال حقيقية مكمارش وسوياك يا زام قانح يلش أي عتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالي خالغ واكن خل ولش أي بايغمر حق ندوح لزر بالي بايبيا وذكر الله والله يرسل لامز نتقى شيء مارخ قابا نتقى شيء بشر بناخذ مجلس يهوت وانسون ديغ انا ما بشر لوح وذكر الله لا لا حقيل سنتبو فلمبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلي يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تمسك لي حاجه دائما اي حيلي نشعيته تخوت يحمل تخونا ايه وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وأولو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسع سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجور اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أش حسيد الشيء يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخ بقوى يله يا ربي وزن ديله سدين أبو جهل سنة دين دوه يحكي نخل بولس بولشناخ بقوى يوه يله أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبيله وزن خل يا ربي وزسيله خل ولن خندال غيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دهون تخو ارخل اللي شو نقدك بيح سهبل شو توقدك بيح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو توضح نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتا قال شي دوقه خير ندور شو ونه دنيا الناقيه متينا تولرديح قيامتين اي عطوق خاص ندور رزق الدنيا شو تنكري ما دايته اش رزق نتيحه حول كنا أسرز قد أحيا جنت خونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيطان نداق دوات شتيتا رزق بقى حرسنا وحاولون خونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغن وقت دنيا كان قيمة دينا تخبوخ أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة بوه بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا دو عن شوات شون آمين باش هاي غير قايس بولشوق بسر بناه دو عن جوف لو ولا حوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قباق
دول واشتيرز وشي صلوات لنا شن صلوات قاعد يخندل شو من هاي أمة تقول استجن جوف الدوال جبرائيل ملاك وهذا وصل محمد يقبع قايتني لحوق وجه الله الخندل. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خليدا كنت قيهية تمية حقيقية من كمارش وسويا اشتمسكن قراءات اي حقوب دي ميل قيكون مسار روحانية اميل داقو شبية سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت تميحر بالي غايغن يسنغت تمحال غوي تعديل بالي غايغن يسنغت تميحوات والدرجة ملكي حلقة واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه خان صارنا احد خزن سدوش دول خن إن واشتجيش كي توديك الاندية إلهي يا ربي إنغية تمية ولندال أحلى زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوك بوكا وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكمارش وسوياك زام قانح يلش أي عصار جبال بلي لح زام قانح يرق أي حلزر بالي خالغ واكن خل ولسولش أي بايغمر حق ندوح لزر بالي بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقا شيتا مارخ قابا نتقا شيتا بسر بناخت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما بشر لوح وذكر قال حقيل سنتبو وصلن بالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجه دائما اي حيلني شعيته تخوس يحملا تخونا ايه وصلوا ميه إن هي تمية ولندالك مسك جناخ بقوى يوخ وأولو غيرتش ولنا أي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسع سارين دكتو إيمان دوتاح دنيا الناقية متينا أي حيخي أو داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عدبت باوخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ آلش أتو عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا أبو جهل عيان سعيان أبو جهل توم بولن كدينا أتو حنسيد ولشي يلشنا دلل سنة مسك جناخنا أرسلوا ولا مسك جناخن بقوى يلح يا ربي وزن ديلح سدين أبو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخل بولس بولشناخن بقوى يوخ ويلح أو اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينة وزن ولن خندال يا ربي وزن سيلو خل ولن خندال غيال شو الغيال مسك حغيال زعت ليش دهون تخو ارخل اللي شو نقدك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لر ديح يال شنو توضح نتدكنا دنيا الناقيه متينا تخوتها قال شي دوقه خير ندور شو ونه دنيا الناقيه متينا تولر ديح قيامة دين حياة تخوق خاص ندور رزق دنيا شو تنكره ما دايته اشو رزق نتيحه حول كنا أسرز قد أحيا جن تخونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شتيت رزق بقى حرشنا وحاولون تخونا هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشور دوعا شوات شون آمين باوش هاي غير لقايش بولشوق بسر بناه دوعا نجوه فلوه لحوزك اللي ولتندال يا حبيب محمد يا قباق دول واشتيرز وشي صلوات لنا شن صلوات قاعد يخندل شو من هاي أمة تقول استجن جوف الدوال جبرائيل ملاك وهذا وصل محمد يا قباق قايتني لحوق وجه الله ولتندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خليدا كنت قيهية تمية حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوب دي
ميل قيكونش مسار روحانية أميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت ميحر بالي غايغن يسنغت محالغة ويتعدل بالي غايغن يسنغت ميحوات والدرجة ملك يحلق واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ إنغية تنبيه توخ إنغية تنبيه كانت صارنا إحدى خزن تدورش دول خن إنوش لقيشتية توديق الاندية إلهي يا ربي إنغية تنبيه ولندال أهلا زلزل لزل ولاسنا لزل وطعين بسر بناه دوقة بقى وزخ الله ولتخندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يلش أي اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر مبالا يخالغ واكن خل ولتولش أي بايغمر حق دعا لزر مبالا بايبيا وزخ الله ولندال سلامز نتقها شيتا مارخ قابا نتقها شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولندال قال حقيل سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحاق القيتم لوح يا ربي هلش اي حطوانا يلني يرشلن ان خيتم ينح خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايغزلو ميئة ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوى يوخوا اولو غيرتش ولناخ اي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا الناقية متينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد يلشنخ لا تقارب ولش عتبت باخ ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر لزن حوالح وهو يرزم مجال دحونا ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دلك سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنة دندو هو يحكي نخل بولش بولشناخن بقوى يوخو يله او اشتغل الدنيا نا كان قيمة دينا حين قرقح يحار شوه التبيله وزن خل ولن خندال يا ربي وزن سيلو خل ولن خندال خغيل شو الغيل مسك حغيل زعت ليش دحونا تخو ارخلوا لي شو ندك نديح سهبل شو توقدك نديح دقر شو قيو ديح خير شو بالك لرديح يل شنو توضح نتدكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يل شو دوقة خير ندول شوونه دنيا نا قيمة دينا تخلرديح قيمة دينا اي عطوق خاص ندول رزق دنيا شو تخنكري ماذا ايتاح اشو رزق نتيحة حول كنا أسريت قد أحتاجي أن تكون كاملوه أي حتكون دل رزق شيء أن ذا قد واشتيت على رزق بقى حرشنا وحاول تكون هذه القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمة أن تخبوه أمالك ديل أخ هو قد عليه الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بناه دو عن نجوح فلوة لحوزك اللي ورسندال يا حبيب محمد يا قعباق دول واشتيرز وشي صلوات اللي شن صلوات يحديخ ندولش دولش من حي أمة تغول استغنى جوف للدوال جبرائيل ملايك وحاد وصاني محمد يا قعباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحو قدية خلي داح كنت قطيه هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءات اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يسنغت ميحر بالي غايغن يسنغت محالغة ويتعدل بالي غايغن يسنغت ميحوات والدرجة ملك يحلق واقف سنخ صارنا مسارنا عمل عبادة يا ربي صارخ انغية تنبيه توخ انغية تنبيه كانت صارنا احدى خزن تدورش دولش خن انوش لقيشتية توديق الاندية
إلهي يا ربي قنغية تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعاين بسر بناه دقة بقى وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق أي حلزر بالي حالغ واكن خل ولد أي بيغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وزخ الله ولد سل لامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناه مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله ولد قال حقيل سنتبوش ولنبال لين صابر لوح قيلنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين القيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرسلن ان خيتم يعني خغيل اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شحيتا تخوى سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميح ان خيتم يا ولن قالك مسك جناخي بقوى يوخوا اولو غيرتش ولناخ اي دنيا الناقية متينا حيخي داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتاح دنيا الناقية متينا اي حيخي اوش داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب اولش عدبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح وهو يرزم مجال دوحونا قال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دللك سنة مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوى يله يا ربي وزن ديله شدين ابو جهل سنة دين دوخ ويحكي نخل بولش بولشناخن بقوى يوخ يله او اشتهن الدنيا نا كان قيمة دينا حين قريح يحار شوه التبينه وزن ولد خندال يا ربي وزسيلو خل ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دهون تخ ارخلوا لي تشول نتك ديح سهبل تشول دوقدك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك لر ديح يل شنو دوقده نتذكنا دنيا نا قيمة دينا تخوتا يل شي دوقه قيم دول شوونه دنيا نا قيمة دينا تولر ديح قيمة دينا اي حتوق خاص دول رزق الدنيا نشوت خنكره ما دايته اش رزق نت ايه حاول كنا أسرزق تحتاهي جن تخونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيء إن دا قدوات شتيتا رزق بقى حرشنا وحاول تخونا هذه القيتم دائما لوه توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا إنها كان قيمة إن تخبوه أمالك ديل هو قدلي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة الحمد لله إن هي تمية ولا إل وقد يخشوا عن شوات هون آمين باش هاي غير لقايش بولشوخ بسر بناه ندو عن نجوه فلوة لحوزك اللي ولد يا حبيب محمد يا قباق دول وشتيرز لشي صلوات اللي نتشين صلوات يحديخ ندولش دولش من حي أمة تغول استغنى جوف لردوال جبرائيل ملايك وحاد وساني محمد يا قباق قايتني ايه لحوق وجه اللي ولد خندال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم يا لأحدال السبيت هم داش ونحوق دي خريداح كنت قطير هي تمية آل حقيقية من كمارش وسوياك اشتمسكن قراءة اي حقوبل دي ميل قيكونش مسار روحانية اميل داقوش بيا سنخ مخابية سنخ ساغادية بالي غايغن يحسنق التميح بالي غايغن يحسنق التميح حالغا بيتا ديل بالي غايغن يحسنق التميح واش والدرجة ملك يحلق واقو سنخ سارنا مسارنا عمل عبادة دي يا ربي صارخ انهي تنبيح توخ انهي تنبيح كانت صارنا احد اخذ انتدوش دول خن إن وش لقيشتي خديق الاندية إلهي يا ربي إنهي تمية ولندال أهلا زل لزل ولاسنا لزل وتعاين بسر بناه دقة بقى وزخ الله ولد خندال جال حقيقية مكماش وسوياك زام قانح يول شيء اعتار جبال بلي له زام قانح يرق اي حلزر بالي حالغ واكن خل ولد اي بيغمر حق ندوح لزر بالي بيبيا وزخ الله ولد يلسل لامز نتقى شيتا مارخ قابا نتقى شيتا بسر بناغت مجلس يهوت وانسون ديغنا ما قشر اللوح وزخ الله
لا لا خيال سنتبوش ولنبالا لين صابر لوح خيالنا رزوان لوح نعمتنا شكر دحين الخيتم لوح يا ربي هلش اي حتخوانا يلني يرشلن ان خيتم يعني خغيال اللي تخمسك لي حاجة دائما اي حيلني شعيتا تخوة سيح ملاسا تخوانا ايه وصلوا ميئة ان خيتم يولن دالك مسك جناخ بقوة يوخوا اولو غيفتش ولنا اي حدنيا النار قيمتنا حيخ داخية دين باسا سارين دكتو ايمان دوتا دنيا النار قيمتنا اي حيخ اوش داخية دين بلا حبيب محمد حيالشنخ لا تقارب اولش عطبت باوش ولش بسر بندين وشو محمد وين دين وشو مور ملتا ويتشنخ قالش اش عبد الله مبوا بيرخ خيران عامجر اللزن حوالح هو بيرزم مجال دحونا قال ابو جهل عيان سعيان ابو جهل توم بولن كدينا اش حسيد ولش يلشنا دلل سنه مسكي جناخنا ارسلوا ولا مسكي جناخن بقوا يله يا ربي وزن ديله سدين ابو جهل سنه دين دوخ ويحكي نخل بولش ناخن بقوا يوخ يله او اشتهن الدنيا نا كان قيمتنا حين قريح يحار شو هو التبيله بدخل ولد خندال يا ربي وزسيله خله ولد خندال خغيل تشول غيل مسك تشول مسك حغيل زعت ليش دحو ندخل ارخل اللي يلش ندك بيح سهبل شن تودك ديح دقر شقيو ديح خير شبالك غير ديح يلش نو تودح نتدكنا دنيا نا قيمتنا تخوتا يلش دوخ خير ندول شوونه دنيا نا قيمتنا تولر ديح قيمتنا حي حتوق خاص ندول رزق الدنيا نشط خنكره ما دايته اش رزق نتيحه حول كنا أسرزقت أحيا جن تخونا كاملوه أي حتخونا دل رزق شيء النداقة دوات شديد رزق بقى حرشنا وحاول تخونا حاجة القيتم دائما لوح توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله تغنوا الدنيا أنها كان قيمتي أن تخبوه أمالك ديل هو قدالي الحمد لله ديل هو خاصة به بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة.